المدخل إلى قواعد اللغة الشركسية. هذه غبزة مزخا بزا ميخا حاب نبيل حلمي شوقار 16 شام إثاسميني ترى طوشرة ترى. جدول يظهر الأعداد الأصلية: 1 ز 2 طو 3 ش 4 بل 5 تف 6 خ 7 بل 8 ي 9 بغو 10 بشق 11 بشقو ز 12 بشقو ط 13 بشقو ش 14 بشقو بل 15 بشقو تف 16 بشقو خ 17 بشقو بل 18 بشقو ي 19 بشقو بو 20 طوش 21 طوشرة زرة 22 طوشرة طورة 23 طوشرة الشرة 24 طوشرة بلرة 25 طوشرة تفرة 26 طوشرة خرة 27 طوشرة بلرة 28 طوشرة يرة 29 طوشرة بغرة 30 شج طوشرة بشرة 31 شجرة زرة 32 شجرة طورة 33 شجرة الشرة 34 شجرة بلرة 35 شجرة تفرة 36 شجرة خرة 37 شجرة بلرة 38 شجرة يرة 39 شجرة بغرة 40 تلج طوشيط 50 تفج صنق 60 خج طوشيش 70 بلج طوشيش ربصرة 80 يج طوشيبل 90 بغج طوشيبل ربصرة 100 ص 101 صرزرة 102 صرطورة 200 صيط 300 صيش 400 صيبل 500 صيتف 600 صيخ 700 صيبل 800 صي 900 صيبو 1000 مين 2000 مينيطو مليون مليون مليار مليار 2 العدد الترتيبي زجلقوجة صغات سكر تشتق من الأعداد السابقة ذكرها العادية والمدمجة والمركبة، وتصاغ بإضافة السابقة يا واللاحقة نرى، ما عدا الرقم الأول حيث تكون صيغته آبرا، والأعداد الأخرى تكون كالتالي: الثاني يا قبحة طو قبحة نرى يا طو نرى، العاشر يا قبحة بشقة قبحة نرى يا بشقة نرى، الخامس يا قبحة تفا قبحة نرى يا تفا نرى. وعند كتابة هذه الأعداد قد تأتي في أول الأسماء أو بعدها، ويمكن تصريفها حسب الحالات الاسمية: ر م مج أو. العدد الترتيبي: الأول آبرا، الثاني يا طونرا، الثالث يا شنرا، الرابع يا بشأنرا، الخامس يا تفنرا، السادس يا خنرا، السابع يا بلنرا، الثامن يا ينرا، التاسع يا بغنرا، العاشر يا بشأنرا، 11 يا بشكو زنرا، 12 يا بشكو طونرا، 19 يا بشكو بغنرا، 20 يا طوجنرا، الأول والعشرون طوجرا يا زنرا، 22 طوجرا يا طونرا، 25 طوجرا يا تفنرا، 30 يا شجنرا، 50 يا صنقنرا، 55 صنقرا يا تفنرا، 60 يا طوجي شنرا،
والستون توجيشريا خنرا 70 يا بلجنرا 100 يا شنرا 101 شريا زنرا 135 شر شجريا تفنرا 153 شر شنقريا شنرا 256 شطر شنقريا خنرا 3 الأعداد المكررة عدد المرات غجج شغات أكر. وتتشكل هذه الأعداد باتصال اللاحقة مع العدد ش 3 مرات، بلأ 4 مرات، بشأ 10 مرات. من الملاحظ وحتى يتم الحصول على صيغة عدد المرات وللأرقام من 1 وحتى 10 يتم استبدال الحرف الصوتي الأخير بالحرف الصوتي لا يتصرف هذا النوع من الأعداد حسب الحالة الاسمية، ولكن أحيانا تتصل معه اللاحقة ر حيث تعطيه تقوية في المعنى. مصطلحات يستخدم فيها عددين مترافقين توضع بينهما إشارة العارضة شحطة. أمثلة: ز و ش بلأ، مرة مرتان، 3 مرات، 4 مرات. أمثلة: ز خب خمزة يبقوما قرأوا شحكنا شرى يبقومي شغبشة. 1 إذا قلت للخلوق لمرة واحدة يفهم، وإذا قلت للكسول 100 مرة ينسى. لاحظ أن اللاحقة ر مع 100 تعطي قوة أكثر وتأكيدا في المعنى. ببثم شرس رببغ. 2 طرت بالطائرة 100 ربما أكثر مرة. ش ملاخمة ملمين هاأغ آخر شرع ستاغ. 3 لدى الرعاة 1000 خروف تم تعدادهم 3 مرات، كأنه يقول تم تعدادهم 3 مرات بالتمام والكمال. نيبا تفسق قواغش وزغترب. 4 بما أني أتيت اليوم 5 مرات لم أجدك. الكلام يشير إلى لازلت في موضوع القدوم والإيجاد. عدد المرات: مرة ز، مرتان و، 3 مرات ش، 4 مرات بلأ، 5 مرات ف، 6 مرات خ، 7 مرات بلا، 8 مرات ي، 9 مرات بغ، 10 مرات بشأ، 11 مرة بشكو ز، 12 مرة بشكو طو، 13 مرة بشكو الش، 14 مرة بشكو بلأ، 15 مرة بشكو تفا، 16 مرة بشكو خ، 19 مرة بشكو بغ، 20 مرة وجا، 21 مرة وجر الزرا. 4 الأعداد الكسرية زتي وتغبت شغات سكر. 1 إذا كانت الصورة العدد رقم 1 والمخرج أرقام أخرى تتشكل كلمة القراءة للرقم باتصال اللاحقة آنا كلمة العدد زائد آنا. أمثلة على ذلك: خانة 1/6، بشآنة 1/10، بلآنة 1/4، شجانة 1/30. 2 أما إذا كان رقم الصورة أكثر من 1 ولتشكيل العدد الكسري توضع اللاحقة الوسطية ني بين الرقمين. شنيط 2، بلأنيش 3/4، تفنيش 3 أخماس، بشأنيبو 9 أعشار.
لاحظ أن الجزء الأول من الكلمة قبل اللاحقة الوسطية ني يمثل رقم المخرج، أما الجزء الأخير بعد اللاحقة يمثل رقم الصورة. ويمكن أن نعبر عن النسبة المئوية بنفس اللاحقة ني للأرقام 1 حتى 10. صنيط 2%، صنيتف 5%، صنيبس 10%، صنطوشرة ثرى 25%. أمثلة: ز مأرسكر زاغوشم سشانر قسفزاغ، أدرما شنيطور آفزاغ. 1. عندما وزعوا التفاح كانت حصتي الثلث، والآخرين كانت حصتهم الثلثين. ملخر زاغوشم سياتا صنيبس إرق فزاغ، أدرنا بقريشم صنطوج صنشج صنبس أجرة آفزاغ. 2. عندما وزعوا الأغنام كانت حصة أبي 10%، أما الآخرون كانت حصصهم 20%، 30%، 40%. 3. ويمكن صياغة الأعداد الكسرية حسب الحالات الإسمية. 4. أحيانا تتصل سابقة ضمير الغائب بشكليها ي و ه أو يز مع بعض الأرقام، حينها لا توجد لاحقات في حالتي الاسم وج وتسيأ. أمثلة: ز تراكتورستم يوفسن يزشانا غتشغاخ. 1. لقد أنجز سائق التراكتور ثلث عمله. تراكتورستكر أوفس أنمجا يزشانا زغغاخ. 2. لقد اتفق سائقو تراكتورات بالعمل بالثلث. تراكتور ما تصقر عزواغ هاشي شنيط أو تصو يزدفانا خالحغاخ. 3. حرثت الجرارات الأرض وقامت بتسوية ثلثيها وزرعت خمسها. تيخاتي زخانة مأرس يزدفانا قز هزنقوة سانة. 4. بستاننا سدسه تفاح، خمسه إجاص، نصفه عنب. صياغة الأعداد حسب الحالات الإسمية. شغات سكر شبق خمجة زرزخوش خرر. 1. صياغة العدد المفرد. أمثلة عن الأعداد الأصلية بصيغة المفرد والمدمج في حالات النكرة والتعريف للعددين 5 و50. العدد 5. شبق خر الحالات الإسمية، غنف غشاشخر صيغة معرفة، مغنف غشاشخر صيغة نكرة. تسيقوة تفر تف، وجر تفم تف، لج تفمجة تفجة، غونف تفو تفو. العدد 50. شبق خر الحالات الإسمية، غنف شاشر صيغة معرفة، مغنف غشاشر صيغة نكرة. تسيقوة صنقور صنقوة، وجر صنقوم صنقوة، لج صنقومجة صنقوجة، غونف صنقو صنقو. ز تشغيختي طور مأرس هادرة تشغيشر قز. 1. لدينا 6 أشجار، 2 تفاح والأشجار 3 الأخرى إجاص. تخيل صنوقة قس شفغ، هادرة تخيل بشقشر قس شفغات. 2. اشتريت 50 كتابا، و13 كتابا البقية لم أشتريهم. مأرس صنوقة تشخغ،
هادر ما أرس صنقمجة يضغب لغاغك. 3. أكلنا 50 تفاحة، وبال50 تفاحة الأخرى قمنا بضيافتهم. كويب لزوجيتخو بلجغخ هاو تصف صنقو هارسخر سلغوغاب. 4. لقد مرت 7 سيارات، لكني لم أرى 50 شخصا الذين بداخلهم. باديجخر الحالات الاسمية قزركوخر أعداد مفردة. تسيئوا ياتفنرر وجر ياتفنرم لج ياتفنرمجة غونف ياتفنرو. باديجخر الحالات الاسمية زخلخر أعداد مدمجة. تسيئوا يابشقت فنرر وجر يابشقت فنرم لج يابشقت فنرمجة غونف يابشقت فنرو. باديجخر الحالات الاسمية زختخر أعداد مركبة. تسيئوا ياشنقر بغرر وجر ياشنقر بغرم لج ياشنقر بغرمجة غونف ياشنقر بغرو. أمثلة عن الأعداد: عدد المرات والترتيبي. شرق وسواغ دغو يج وخجنم باية. 1. قلت لك 100 مرة ادرس جيدا كي تنجح. يا خنرون منسكوا اطوانا جاب غمجة يابشقوت فنرون رار. 2. اذهب حتى البيت السادس، ثم هو البيت ال15 باتجاه اليمين. شسق جاب يابس أنرم وقدجو. 3. ناديت 3 مرات، وفي المرة الرابعة خرجت. وجريا خنرم دج قوش اطوانا ونو يا صنقر بغرم جبثة. 4. قف عند البيت ال26، ثم انظر باتجاه البيت ال59. يابس أن رقواجة وار أو ياطوجر يراو قصجر. 5. كان المتوقع أنها القرية العاشرة، ولكنها كانت 28. زتفزخة كرقوصو. 6. توقفت العربة 5-6 مرات. 3. صياغة الأعداد مع المعدود في الحالات الثلاث. 1. العدد المفرد مع المعدود، حيث تظهر علامات التصريف على العدد الذي يمثل الجزء الأخير من الكلمة. 2. العدد المدمج مع المعدود، لا يتصل المعدود مع العدد المدمج، علامات التصريف تظهر على العدد المدمج. 3. العدد المركب مع المعدود، أجزاء الأعداد منفصلة، علامات التصريف تظهر على الجزء العدد الأخير. جدول يظهر ما سبق ذكره. شوبقخر الحالات الاسمية. شغصق زرق ومرة يغسرة دمج بين العدد المفرد والمعدود. تسيئوا جليد فر وجر جليد فم لج جليد فمجة غونف جليد فو. شوبقخر الحالات الاسمية زخلمرة يغسر بشغاطة العدد المدمج مع المعدود. تسيئوا جلب شقوت فر وجر جلب شقوت فم لج جلب شقوت فمجة غونف جلب شقوت فو. شوبقخر الحالات الاسمية شغط زختمرة يغسر الأعداد المركبة مع المعدود. تسيئوا جلت وجر الشرر وجر
جلت وجر الشرم لج جلت وجر الشرمجة غونف جلت وجر الشراو. أمثلة عن العدد المفرد والمدمج والمركب: ز تشغيت فو نمق بأوتخر مأرس عجبجة تشغ قزيخ دت. 1. الأشجار الخمسة التي أمام البيت هي تفاح، ومن خلفها توجد 6 أشجار إجاص. مليشرة كان بشكوت فرس لغو. 2. رأيت 3 خراف و15 ماعزا. جنجب شقبلر قحغ سري مات جنجب شقبلو يثر قس شفغ. 3. جلب 17 بيضة، وأنا اشتريت 17 بيضة التي في سلته. مأرسة بشقو الزمجة زي مغشكجو هادرة مأرسة طوجر الشرو شثري أحغ. 4. بدون أن يشبع بال11 تفاحة أخذ التفاحات 13 الأخرى. مأرسة طوجر نحو انتو دشوك طوجر طورم نحي. 5. 20 تفاحة أثقل من 22 جوزة. كنايات العدد: هناك كلمات ليست أعدادا، ولكنها تأتي دلالة على معنى العدد، لهذا سميت بكنايات العدد. 1. بضع زاولة، كلمة تستخدم للدلالة على العدد من 3 إلى 9، وهي تأخذ نفس حكم هذه الأعداد، التصريف حسب الحالات الإسمية، وتأتي بعدة أشكال. 1. يمكن أن يتصل الرقم 1 ز مع الرقمين في نفس الوقت، وتوضع بينهما إشارة العارضة شحطة، كمثال: ز قبحطو، ز قبحش، زطوزش. 2 إلى 3. يمكن أيضا أن يتصل الرقم 1 مع أي من الرقمين دون الآخر، ويظل يحمل نفس المعنى. انظر إلى الأمثلة: عندما يتصل الرقم 1 ز مع الرقم الأول 1 شحطة 3 شحطة 4 ز قبحش ز الشبل. عندما يتصل الرقم 1 ز مع الجزء الرقم الثاني من المصطلح ش ز قبحبل شزبل، وله نفس معنى المصطلح السابق. هنا يفهم معنى كلمة 1 على أنه مقدار، وبالتالي يصبح معنى العبارة مقدار 3 4. لاحظ: لتشكيل مثل هذه المصطلحات الرقمية لا بد من اتصال الرقم 1 ز مع الرقمين أو أحدهما. 2. عندما يتصل المعدود مع هذا النوع من الأرقام تليثيط تليثيط ش تليثيش، كتابين 3 كتب، يمكن أن يتصل المعدود مع كل من الرقمين أو مع الرقم الأول ولهما نفس المعنى. أما بالنسبة للأرقام المئوية فهي كالتالي: شيط شيط، 200 200، شيط شيش، 200 300. ملاحظة: عندما يتكرر العدد 1 مع كل الأعداد تكتب بشكل مقطعين بينهما إشارة العارضة: زق فحطو، زق فحش، زطو زش. أما عندما يتصل العدد 1 مع الرقم الأول بدون الثاني، أو بالعكس عندما يتصل العدد 1 مع الثاني بدون الأول، تكتب العبارة على شكل مقطع واحد: بل ز ي بلزي، أو ز بل ي زبلي، والعبارتان لهما نفس المعنى. أمثلة
على كنايات العدد بضع. خاتم تشغز الشبل نحدتب سزر الصغو تشغشيط شيش دتب. 1. في الحديقة لا يوجد سوى بضع 3 إلى 4 أشجار، وليس فيها 200-300 شجرة كما اعتقدت. زتفزخل قتري غزجغ أو زمي ققرؤ آغب. 2. كرر الرجل 5-6 مرات، ولكن أحدا لم يفهم المعنى. جلزك زبل فديز بلجغ أو توزش نأب باوز شغغر. 3. مر تقريبا 6 إلى 7 أولاد، لكن الذين كانوا يرتدون قبعة 2-3 فقط. جلز بغزبش أو أغش حي زتوش نحبا وقتجغاكب. 4. قالوا 9 إلى 10 ولدا، لكن لم يكن أكثر من 2 إلى 3. أمثلة على طريقة كتابة الأعداد. يقف الأولاد 4 ب4. جالخر بل أو شتخ. اشتريت 5 كتب. تخليتف قس شفغ. 4 أقل من 5. تفم نحي بلر نحماج. نحن في بلدنا يعيش تقريبا 14 نوعا من نقار الخشب. طائر بخوؤكر شبق بشقوكل فديز تتيخغو شبسو. بلغ عددهم إلى 450. يابصاغة شبسر صنقورة من السغ. يبلغ 40 إلى 45 غزالا تقريبا. صحة وشيط فرة فديز مخوك. ما في شت قتغ. أمضينا 3 أيام. رماف اليوم الأول، ياطون رماف اليوم الثاني، ياشن رماف اليوم الثالث. طريقة كتابة الأعداد. أداة الربط تأتي بين الرقم والمعدود. تكتب الأعداد من 2 إلى 10 بالإضافة إلى العدد 100 بعد الاسم وبشكل متصل. مل قبحي قبحش مخو مليش. تخيل قبحي قبحطو مخو تخيليط. جال قبحي قبحتف مخو جليتف. العدد 1 يكتب بشكل منفصل وقبل الاسم. زماف يوم 1. زجال ولد 1. بقية الأعداد من 11 إلى 99 تكتب بعد الاسم وبشكل منفصل عن المعدود. مفبس أكوز 11 يوما. مفشج 30 يوما. العدد الترتيبي يكتب قبل الاسم الأول الثاني. يابس أنا رماز الشهر الرابع. ياتفن رتشغ الشجرة الخامسة. الحالة التوزيعية. تشغخر شيط أو خاش آغخ. زرعوا الأشجار 200. تشغخر طو قبحر قبحت أو مخو طرط أو خاش آغخ. الأشجار مزروعة 2. لاحظ اللاحقة الوسطية التي تربط الرقمين. طريقة كتابة الأرقام وطريقة لفظها. 1. قجيبس قج يبس تابلجو. تف تقوتو. برا زر قاجم ختيبس خت يبس دت. ياطونر يا طو نرى قاجم ختيش خت يشدت. يا بلنرى يا بلنرى قاجم تيغسيط
تيغوس دس غوغوم كيلومتر طوجرة فرا م طوجرة فرا فديز اجحار. 1. مررنا ب10 قرى وتوقفنا 5 مرات، وفي القرية الأولى يوجد فيها 10 حدائق، وفي القرية الثانية يوجد فيها 3 حدائق، وفي القرية السابعة يوجد فيها صديقينا. طول الطريق 25 كيلومتر تقريبا. إلسمينرا شيبغرا بلجرة طرام قخوغ مخو إلس شيبغرا بلجرة طرام قخوغ. 2. ولد في عام 1972. لاحظ عند قراءة رقم الأعوام يتم تكرار واو العطف مع جميع الأرقام، وفي آخر الرقم توضع أداة الحالة الاسمية، وهي هنا حالة وجر. تشغخر طو قبحر قبحطو مخو طرط أو طو ر طو أو خاش آو. 3. الأشجار مزروعة 2 يات فنرى مخو يا تف نرى ونمدج قوت. 4. توقف عند البيت الخامس. تف بشقو بلأرى بشق قبحقو قبحبلأ قبحرى بشق قو بلأرى قوسوا. 5. قلت لك 14 مرة. لاحظ أن حرف الفتحة تعطي معنى التعداد مرة، بينما اللاحقة را تعطي معنى التأكيد للكلام. ما زم يتوجر الشرم يتوجر م يتوجر الشرم سقخو. 6. ولدت في 23 من الشهر. لاحظ الحرف م هو أداة الحالة الاسمية. ملاحظة للتذكير: بالإضافة إلى الإشارات الدالة إلى أنواع الأعداد نرى ور وآ وآنا وني وي كما سبق ذكره أعلاه، فإن الأرقام يمكن تصريفها حسب الحالات الاسمية، وعند كتابة الأعداد كأرقام فإن أدوات التصريف تلحق بالرقم بواسطة إشارة العارضة. مثلا: مين راس يبغرة بلجرات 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 أو. الحالة الاسمية تصريف العدد. تسايقوا مين راس يبغرة بلجرات وجر مين راس يبغرة بلجرات غونف مين راس يبغرة بلجرات أو. لج مين راس يبغرة بلجرات مين راس يبغرة بلجرات الضمائر. سباب شكر. الضمائر في اللغة الشركسية: 1. الضمائر الشخصية المنفصلة، وهي س و ت ش ار آخر. وفي الحالة الاسمية وجر يعبر عن الضمير الشخصي الغائب مفرد جمع ب آش أخم، ويكون الفعل متعديا ضمن الجملة. انظر إلى التفاصيل في الجدول أدناه. 2. الضمائر الشخصية المتصلة هي س ت و ش، توجد فقط للمتكلم والمخاطب، أما بالنسبة للغائب كالتالي: في حالة الفعل اللازم وفي أزمنة الماضي والمستقبل لا يوجد ضمير، أما في حالة المضارع فتستخدم كتعبير عن الضمائر الأحرف ما
للمفرد والجمع عندما يكون الجذر مؤلفا من مقطع واحد ماشخ، والأحرف م في حالة الجذر مؤلف من أكثر من مقطع متاق، مفرد وجمع. أما في حالة الفعل المتعدي تستخدم للمفرد الأحرف للماضي والمستقبل، ويا للمضارع، و للجمع ولجميع الأزمنة كتعبير عن الضمائر. يمكن تصريف الضمائر حسب الحالات الاسمية، كما أنها تأتي في الجمل في حالة الفاعل الرفع، وحالة المفعول النصب أو اسم المجرور. جدول يبين الضمائر الشخصية وضمائر الاتصال، وكذلك الضمائر التي تقوم مقام ضمائر الغائب. حالات الاستخدام: الضمائر الشخصية أو ما ينوب عنها: اتصال الضمير مع الفعل في صيغة الماضي الضمير الشخصي. يستخدم الضمير في حالتي اللازم والمتعدي. سشخار، الشخص الأول المتكلم، أنا أكلت. تشخار، الشخص الأول المتكلم، نحن أكلنا. وشخار، الشخص الثاني المخاطب، أنت أكلت أكلتِ. شخار، الشخص الثاني المخاطب، أنتما أنتم أنتن أكلتم أكلتن. يستخدم الضمير في حالة الفعل اللازم. شخار، الشخص الثالث الغائب المفرد، هو هي أكل أكلت. يستخدم الضمير في حالة الفعل المتعدي. اشخر، الشخص الثالث الغائب المفرد، هو هي أكله أكلته. يستخدم الضمير في حالة الفعل اللازم. آخر شخاغخ، الشخص الثالث الغائب الجمع، هم هن هما أكلوا أكلنا. يستخدم الضمير في حالة الفعل المتعدي. أخم آشخر، الشخص الثالث الغائب الجمع، هم هن هما أكلوه أكلنه. 1. الضمائر المتصلة مع أفعال المتعدي واللازم. جدول يبين طريقة كتابة الضمائر عند اتصالها مع الأفعال حسب الأزمنة. مثال: الفعل شخن شخن في حالة اللازم. في حالة المتعدي الضمائر الشخصية مضارع ماضي مستقبل، مضارع ماضي مستقبل. سشخ سشخا سشخشت سشخ سشخ سشخشت. تشخ تشخا تشخشت تشخ تشخ تشخشت. وشخ وشخا وشخشت وشخ بشخ بشخشت. شوشخ شوشخا شوشخشت شوشخ شوشخ شوشخشت. ماشخ شخا شخشت. يشخ اشخ اشخشت. آخر ماشخخ شخاغخ شخشتخ. آخم آشخ آشخ آشخشت. جدول لأمثلة على طريقة تصريف الفعل ذو الجذر البسيط غير المركب، وذلك حسب الأزمنة في حالة الغائب، المفرد والجمع في حالتي اللازم والمتعدي. المفرد: متعدي لازم. الفعل: مضارع ماضي مستقبل، مضارع ماضي مستقبل.
ذهاب يقو هكوغ هكوشت ماقو قواغ قوشت كتابة يتخ اتخغ اتخشت ماتخ تخاغ تخشت ركض يتش اتشغ اتششت ماتشا تشاغ تششت. في حالة الجمع متعدي لازم الفعل مضارع ماضي مستقبل مضارع ماضي مستقبل. ذهاب آكو آكوغ آكوشت ماكوخ قواغخ قوشتخ. كتابة آتخ آتخغ آتخشت ماتخخ تخاغخ تخشتخ. ركض آتش آتشغ آتششت ماتشخ تشاغخ تششتخ. جدول يبين السوابق واللواحق المستخدمة في تصريف الفعل اللازم والمتعدي في حالة الغائب المفرد الجمع وفي الأزمنة المختلفة. الفعل الحاضر المستقبل الماضي. فعل لازم مفرد ما قبحة شأب شأب. فعل لازم جمع ما قبحة قبحة خ قبحة خ قبحة خ. فعل متعدي مفرد ي قبحة قبحة قبحة. فعل متعدي جمع قبحة قبحة قبحة. بالنسبة للشخص الثالث الغائب مفرد أو جمع يتم تصريف الفعل كالتالي. في حالة الفعل اللازم مفرد جمع وعند أزمنة الماضي والمستقبل تتم صياغة الفعل بدون أي إضافة، وعند الزمن المضارع فقط يضاف ما أو ما، وذلك حسب عدد مقاطع الكلمة. وفي أول الكلمة مع الغائب مفرد جمع، كما يضاف في آخر كلمة الجمع أداة الجمع خ، وعند جميع الأزمنة. في حالة الفعل المتعدي مفرد وعند أزمنة الماضي والمستقبل تتم صياغة الفعل بإضافة قبحة، وعند الزمن المضارع فقط يضاف ي قبحة. في حالة الفعل المتعدي جمع وعند جميع الأزمنة المضارع الماضي المستقبل تتم صياغة الفعل بإضافة قبحة كسابقة. أشكال الضمائر عند اتصالها مع الأفعال. 1. عند اتصال ضمير المتكلم مع الأفعال يأخذ الأشكال التالية. في حالة المفرد يكون بالأشكال التالية: س س سي سي س ز. سثغ أرى أراه. سقيثغ يراني بهدف. سيثغ يراني. سيثغشت سيراني. سلغشت سأراه. زغثغشت سأظهره. في حالة الجمع يكون بالأشكال التالية: ت ت تي تي ت د. تثغ نراه. تقيثغ يرانا رؤية. تيثغ يرانا. تيثغشت سيرانا. تثغشت
سنراه. دغثغشت سنظهره. 2. عند اتصال ضمير المخاطب مع الأفعال يأخذ الأشكال التالية. في حالة المفرد يكون بالأشكال التالية: و، ف، ب، و. أمثلة: وثغ تراه، بثغشت سترى، بغحغ أرسلت، وتيت إصحى تجلس عليه. في حالة الجمع يكون بالأشكال التالية: ش، ش، ر. أمثلة: شثغ ترونه، شلغشت سترونه، جغطشاغ جعلتموه يركض. لاحظ أن أشكال الضمائر المتصلة تتغير إلى أشكال أحرف أخرى عندما تتصل بعدها مباشرة الأحرف الساكنة الحادة. جدول يبين شكل تغير الأحرف والتي تمثل الضمائر: س يتغير إلى ز، و يتغير إلى ب أو ب، ت يتغير إلى د، ش يتغير إلى ج. الضمير و يتحول إلى ب حين يتصل بكلمات تبدأ بأحرف ساكنة صامتة، وفي حال الفعل متعدي. الضمير و يتحول إلى ب حين يتصل بكلمات تبدأ بأحرف ساكنة حادة، وفي حال الفعل متعدي. ويبقى الضمير و بدون تغيير حين اتصاله مع الأفعال اللازمة المستقبل والماضي، ويتحول إلى و مع المضارع لازم ومتعدي في حال لفظه و. 3. عند اتصال ضمير الغائب مع الأفعال يأخذ الأشكال التالية. في حالة المفرد يكون بالأشكال التالية: ي، م، ما. في حالة الفعل لازم مضارع يكون كالتالي: ماتخ، مجغ. أما في حالة الماضي والمستقبل لا يوجد ضمير. لاحظ بأنه حين يكون الفعل مؤلفا من مقطع واحد يكون شكل الضمير ما، وحين يكون الفعل مؤلفا من أكثر من مقطع يكون شكل الضمير ما. وفي حالة الفعل المتعدي مضارع يتخ، ماضي اتخ، مستقبل اتخشت. في حالة الجمع يكون بالأشكال التالية: انظر الجداول السابقة. في حالة المتعدي تتصل بالفعل دالة ضمير الغائب كسابقة ولجميع الأزمنة. في حالة اللازم تتصل بالفعل السابقة ما، ودالة الجمع خ كلاحقة. أمثلة: هاشخ يأكلونه، هاشخ أكلوه، فعل متعدي. هاشخشت سيأكلونه، ماشخخ يأكلون، فعل لازم جذر الفعل مؤلف من مقطع واحد. ماجغخ يلعبون، فعل لازم جذر الفعل مؤلف من مقطعين. ملاحظة: هذه الأحرف ي، ما لا تدخل ضمن قائمة الضمائر الشخصية، وتستخدم فقط للاستدلال على تصريف الأفعال للأزمنة. 2. ضمائر التملك زي تسباب شكر. ضمائر الملكية ليست كلمات تامة، بل تكون كسابقة عندما تتصل بالاسم، ويمكن تقسيم هذه السابقات ضمائر الملكية إلى مجموعتين. المجموعة الأولى ضمائر الملكية للأشياء في حالة المفرد تكون بشكل سي، وي، يي، وفي حالة الجمع تكون بشكل تي، شي،
يا. 2. المجموعة الثانية، وهي ضمائر الملكية التي تعود إلى الأقارب وإلى أعضاء الجسم، وتكون بأشكال. في حالة المفرد س، ز، ب، ا. في حالة الجمع ت، د، ش، ر، آ. في بعض الكلمات نضطر إضافة إلى الضمير س لإظهار المعنى بشكل صحيح. انظر إلى الفرق بين عيني ويدي. أمثلة: س، سنا، عيني. س، سأ، يدي. الضمائر لا تتغير عندما تتصل بكلمات بدايتها أحرف ساكنة صامتة. انظر جدول الأحرف الساكنة الصامتة. ولكن بعض الأحرف الضمائر تتغير عندما تتصل مع كلمات تبدأ بأحرف ساكنة حادة. انظر جدول الأحرف الساكنة الحادة: الضمير، الضمير، الكلمة، الضمير زائد الكلمة، جميع الأشياء ما عدا الأقارب وأعضاء الجسم. خاصتي، سي، ص، سيص، حصاني. خاصتك، خاصتك. وي، مز، ويمز، غابتك. خاصتنا، تي، ونا، تيونا، بيتنا. خاصتكم، خاصتكن، خاصتكما. شي، تخل، شي تخل، كتابكم. خاصته، خاصتها. ي، ح، يحا، كلبه. خاصتهم، خاصتهن، خاصتهما. يا، تشغ، يا تشغ، شجرتهم. الضمير، الضمير، الكلمة، الضمير زائد الكلمة، أعضاء الجسم والأقارب. خاصتي، س، ش، ص، أخي. خاصتك، خاصتك. ب، شحا، بشحا، رأسك. خاصتنا، ت، شحا، تشحا، رأسنا. خاصتكم، خاصتكن، خاصتكما. شو، شلاقة، شلاقة، أرجلكم، أرجلكما. خاصته، خاصتها. أ، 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 يده. خاصتهم، خاصتهن، خاصتهما. ب، بخر. أنفهم، أنفهما. تصريف الأسماء المتصلة بسابقات ضمائر الملكية. زير قزغشا ورشبسا برزبت بقوات سما يزوجن. في حالة المفرد لاحظ أن التصريف يكون في حالة النكرة. سيأوى، سيتخل، كتابي. وقامة، خنجرك. تيخاتة، مزرعتنا. وجر، سيتخل، كتابي. وقامة، خنجرك. تيخاتة، مزرعتنا. لج، سيتخل عن طريق كتابي. وقامة عن طريق خنجرك. تيخاتة عن طريق مزرعتنا. غونف، سيتخلو، كتابي الذي. وقامو، خنجرك الذي. تيخاتو، مزرعتنا التي. ب، في حالة الجمع لاحظ أن التصريف يكون في حالة المعرف. تسيأوى، سيتخل، كتبي. وقام خر، خناجرك. تيخات خر، مزارعنا. وجر، سيتخل خم، كتبي. وقام خم، خناجرك. تيخات خم، مزارعنا.
لج سيت خيل خمجة عن طريق كتبي وقامة خمجة عن طريق خناجرك تخات خمجة عن طريق مزارعنا غونف سيت خيل خو كتبي التي وقامة خو خناجرك التي تخات خو مزارعنا التي 3 الضمائر التوكيدية قزغنا فرد سباب شكر ضمائر التوكيدية هي يج زجة خطرة سدرة هشحجة بستور قس يج هشحجة ببش بسور. أمثلة على استخدام هذه العبارات ضمن الجمل مبينة في الجدول التالي: يج آسية أوفش أتشان. آسيا هي نشيطة بالعمل. زجج ألتشان خرقك واشتخ. سيأتي جميع الطلاب النشيطين. خترة صفري شخن فاي. أي إنسان يجب أن يأكل. سدر أوفري سأقيج. أي عمل أستطيع أن أمارسه. تزاقوم إش حجقك بواجغ. عندما ذهبنا استقبلنا بنفسه. تصنمجة بستوري خجغ. نجح الجميع بالركض. ما فقس ما زقس كل يوم كل شهر. يجش حجق قواغ. جاء هو بنفسه. زجالة ببش تيتس حبيط شت. من أجل كل ولد يوجد مقعدان. مفبسور قبغم قشدغ قواغ. قضينا كامل النهار في البرية. بالنسبة للضمير يج يأتي مع الأسماء والضمائر، ويمكن أن يكون في حالة نكرة أو معرفة. 1 عندما يكون غير معرف يأتي بعده الأسماء أو الضمائر. أمثلة: يجار زرتشر زرينر. كم هو قوي وكبير. 2 عندما يكون معرفا لا يأتي بعده الاسم أو الضمير. أمثلة: يجر قزحغر هو الذي جلبه. يجرج قينار زرم خشتر عش يشقى هو يعلم أن ذلك لن يكون صعبا بالنسبة له. لكن في حالة المصطلحات يجر يجرو أو يجرو يأتي بعده الاسم أو الضمير. أمثلة: يجر يجرو شكواوم قغزجغ. عاد سائق عربة الأحصنة بنفسه. يجي يجرو أشق غتجاغ يبصر الخر. أنجز واجباته بنفسه. الفرق بين بسور وبستور: الاثنان يشيران إلى كل أو جميع، ولكن الفرق بسور يستخدم للتعبير عن كامل الشيء، الجسم، الوزن، أي شيء، بينما بستور يستخدم للتعبير عن جميع أفراد أو أجزاء المجموعة، وقد وردت أمثلة عن ذلك. تصريف الضميرين بستور يجر. بستور حالة المفرد حالة الجمع. تسيأش أبق بستور بستوخر. وجر أبق بستوم بستوخم. لج أبق بستومجة بستوخمجة. غونفش أبق بستوو بستوخو. تصريف الضميرين بستور يجر. يجر حالة المفرد حالة الجمع. تسيأش أبق يجر يجرخر يجخر. وجر أبق يجم يجرخم يجخم. لج أبق يجمجة يجرجة يجرخمجة
يجخمجة غونفش أبق يجرو يجرخو. يمكن تمييز 4 حالات توكيدية يلعب فيها الحرف ر دورا. 1. عندما يتصل الحرف ر كلاحق بهذه الضمائر يلعب دور أداة التعريف ر. أمثلة: لا بد من وجود إشارة العارضة بين الكلمتين. سرسرو أنا بنفسي، ورورو أنت بنفسك، ترترو نحن بأنفسنا، صرصروا أنتم بأنفسكم. مثل هذه العبارات المصطلحات تستخدم في اللغة الشركسية ومعناها أنا بنفسي، أنت بنفسك، نحن بأنفسنا. 2. عندما يتصل الحرفان ر ور كلاحق بهذه الضمائر يقوم الأول ر بدور أداة التعريف، بينما الحرف الثاني ر عبارة عن حرف عطف و. لاحظ تكرار حرف العطف في اللغة الشركسية مع كل اسم: سر وأنا، ور وأنت، صر وأنتم، تر ونحن. ز سر ور تزغسو تقوشت، سنذهب أنا وأنت معا. أو تر صر تزغسو زبشت تسحشت، نحن وأنتم سنجلس معا في غرفة واحدة. 3. عندما يكون له الشكل ر ويتصل كلاحق بالضمائر يتضمن معاني أسماء الموصول: سر أنا الذي، ور أنت الذي، تر نحن الذين، صر أنتم الذين. ز دغو يجو زيغو غاشغر ور أنت الذي ذكر أنه يدرس جيدا. أو خجغر سر أنا الذي نجح. 4. عندما يتصل حرف الربط ي وهو بمعنى أيضا بالضمائر الشخصية كلاحقة يأتي حرف الر قبل حرف الربط. انظر الأمثلة: سريس خجغ أنا أيضا نجحت، تري تقاقوشت نحن أيضا سنأتي، سري وري تخجغ أنا وأنت أيضا نجحنا. حرف الربط أيضا ي يتكرر مع جميع الأسماء أو الأشياء المترابطة في الجملة ويحمل معنى واو العطف أيضا. صياغة الضمائر الشخصية: شحباب سكر لجرغ ونفرش أبق خمجة زرزوج خرر. يتم التصريف فقط في حالتي لجش أبق وغونفش أبق. الحالة: الضمير مفرد، الضمير جمع. تسيأش أبق س و أنا أنت، ت شو نحن أنتم. وجرس أبق س و أنا أنت، ت شو نحن أنتم. لج أبق سرجة ورجة ترجة شرجة. غونفش أبق سرو ورو ترو شرو. 4. ضمائر الاستفهام وبصة تسباب شخر. الضمائر في صيغة السؤال الموجودة في اللغة الشركسية هي: خت من للعاقل، تار أي من بين، تارار أي واحد، خت يي لمن للعاقل، ت أين، تدا إلى أين، تحبش كم، سديو متى،
سد فديز كم يبلغ؟ سد باي لماذا؟ بعض هذه الصيغ يمكن تصريفها كالتالي: تسيأوش أبق خت سد ختير سد فدر تحبشر وجر أبق خت سد ختيم سد فدم تحبشم لج أبق ختشة سدشة ختيجة سد فدجة تحبشمجة غونف أبق ختو سدو ختيو سد فدو تحبشو. 5. ضمائر النكرة مغنفغت أباب شكر. 1. عندما يأتي وحيدا يكون بشكل زغورة. 2. عندما لا يستعمل بشكل مفرد غورة. كلاهما يتصرفان حسب الحالات الاسمية، وعندما يكون في صيغة المفرد وحالة تسيأوى لا يكون له لاحقة، أي لا يتصل به الحرف ر. الحالة: في حالة المفرد، في حالة الجمع. تسيأوش أبق زغورة زغورة خر وجر أبق زغورم زغورة خم لجش أبق زغورمجة زغورة خمجة غونفش أبق زغورو زغورة خو. 6. ضمائر النفي مدنغت أباب شخر، وهي زباري زغوري سدي ختي زمي زي. زباري ولا شيء، زغوري ولا كائن، سدي لا شيء، ختي لا أحد، زمي ولا أي أحد، زي لا شيء، صفر. لاحظ الحرف اللاحق ي هو الذي يعطي معنى النفي لهذه الكلمات. الضميران زمي زي تم اشتقاقهما من ز واحد. الضميران سدي ختي تم اشتقاقهما من سد خت، ولهما صيغة السؤال للعاقل. 7. أسماء الإشارة قزغلاغورة أباب شكر، وهي مر مور هار. ويمكن تقسيم أسماء الإشارة إلى قسمين: 1. عندما يأتي وحده، أي في صيغة هار مور مر، يمكن تصريفه حسب الحالات الاسمية والأعداد أيضا. 2. عندما يستعمل مع الكلمات يكون له جذر منفصل، ويكون قبل الكلمة المرافقة له، ويكون بصيغة م مو ها. صيغة الأسماء المصاحبة مع أسماء الإشارة م مو ها تكون دائما معرفة، وإليك جميع الأسماء المشتقة مع أمثلة. أسماء الإشارة أمثلة في جمل: م هذا هذه، مجالر ماشخة هذا الولد يأكل، مو مو ذلك تلك هنا إلى هنا، موقعك تعال إلى هنا، مدة مدرر هنالك هو ذا ذلك الآخر هناك، مدك مدرر قرق اذهب إلى هناك فليأتي الآخر. مر هذا هذه، مرين هذا كبير، مر هذا هو أو هذا الذي للتأكيد للقريب جدا.
مرسز فاير، هذا هو أو الذي أريده. مار، هذا هو أو هذا الذي للتأكيد للقريب. مارسز فاير، هذا هو أو الذي أريده. مخر، مخم، هؤلاء، هذان، هاتان. مخر، مقصوخ، هؤلاء يفرحون. تلك، ذلك. هاتشغم دج، هاتخسر، عند تلك الشجرة. ذلك الكتاب. ذلك، يا هذا، إياه. هاونر جبس، هاسي جال. ذلك البيت جديد. يا ولدي. أسماء الإشارة، أمثلة في جمل. ذلك، تلك، هو، هي. تشغ، تلك شجرة. جار، ذلك هو، هذا هو، هذا، هذه. جار، زفس آغر، ذلك ما قصدته. جاش، ذلك. جاش فدو ويجن فاي. يجب أن تقرأ مثل ذلك. ذلك، هناك، هو. فدو، زمشق. لا تتصرف مثل ذلك. مور، ذلك، ذاك. مور نحب ثلج، ذلك أكثر احمرارا. آخم، أولئك للبعيد. آخر، جالخ، أولئك أولاد غير مرئيين. موخم، أولئك ليس بعيدا كثيرا. موخر، داخخ، أولئك جميلون مرئيون. هناك، بعيدا، إلى هناك. هادقوي قوت، اذهب إلى هناك وتوقف. جاوزة، هناك، عند ذاك، وهكذا، وبهذا الشكل. جاوق شوت، توقف هناك. مدة، هنالك، إلى هناك. مدقوة، اذهب إلى هناك. عند تصريف أسماء الإشارة وفي حالتي وجر لج تتصل اللاحقة مع أسماء الإشارة. انظر الجدول الأدناه لتصريف أسماء الإشارة. في الوجر حيث يكون التصريف كالتالي: مش، موش، آش. وفي اللج يكون التصريف كالتالي: مشجة، موشجة، آشجة. عندما تأتي هذه الأسماء مع كلمة فد ضمن الجمل تحمل معنى الصفة. أمثلة: مش فدتخل، سريق هالشفغ. أنا اشتريت مثل هذا الكتاب. هاش فدتخلخر، يجق وبرتخم قاراتغ. لقد أعطوا الطلاب الأوائل مثل ذلك الكتاب. صياغة أسماء الإشارة حسب الحالات الإسمية. قزغة ورد سباب شكر زي غسب قوات سخم يا زوجل. الحالة في حالة المفرد: تسيقوش أبق، مر، مور، وجر أبق، مش، موش، آش. لجس أبق، مشجة، موشجة، آشجة. غونفس أبق، مرو، مورو، آرو. صياغة أسماء الإشارة حسب الحالات الإسمية. قزغة ورد سباب شكر زي غسب قوات سخم يا زوجل. الحالة في حالة الجمع: تسيقوش أبق، مخر، موخر، آخر. وجر أبق، مخم، مخمة، موخم، موخمة، آخم، آخمة. لجس أبق، مخمجة، موخمجة،
هاخمجة غونفس أبق مخرو موخرو آخرو مأرس مور قز هذا تفاح وذلك إجاص هارخة ترجنح بخصحة مصحة شيشب تلك خضروات وليست من الفواكه مش فدق بحغا بلا موش فدق وسؤال هل جلبت مثل هذا؟ انظر قلت لك مثل ذاك هاش فدقابزة سريق ساواو إنما قالوه لي مثل ذلك تماما مش جو قمقوغ موش جبلة لا تتأمل من هذه الناحية انظر إلى تلك الناحية هاش قبغ خاغر يقشت الذي أنجزته بذلك كاف مروس قغاغب موروس وصغ لم أتوقع هذا اعتقدت ذلك هارو شتمي قزدح اجلبه حتى وإن كان كذلك الفعل شقنر الفعل كلمة تدل على حدث أو حال مقترن بزمن معين ملاجة يعمل ماتشة يركض ماشخة يأكل يتألف من فعل لازم وفعل متعدي يتم تصريف الأفعال حسب الأزمنة الحاضر الماضي المستقبل تتم صياغة الأفعال حسب الضمائر المتصلة المتكلم المخاطب الغائب كما أن اتصال السابقة ز مع الفعل يفيد بأن الفعل يحدث لصالح المنفذ أو معاني ذاتية التنفيذ أمثلة زكيش آغ زري غجغ زكي غفار زدي غفار بالإضافة إلى الفعل ذو الجذر الواحد يمكن تشكيل أفعال جديدة عن طريق الاشتقاقات وذلك 1 باتصاله مع السوابق واللواحق 2 تركيب الجذور أزمنة الفعل للغة الشركسية 3 أزمنة الحاضر الماضي المستقبل 1 الزمن الحاضر مواختر وهو ما يحدث الآن لا تتصل لاحقات مع هذا الزمن أمثلة يقود يف يقص يبز يركض ماتشا يجلس متس يكتب ماتخا لاحظ السابقة الضمير المتصلة مع الأفعال لها أشكال مختلفة وذلك بسبب اختلاف نوع الفعل متعدي أو لازم وسترد تفاصيل بذلك 2 الزمن الماضي بلجغ واختر وله 3 أشكال 1 زمن الماضي البسيط وتتم صياغته بإضافة اللاحقة غ ركض تشاغ جلس الصغ أكل شخاغ 2 زمن الماضي التام بلجغ واختر وتتم صياغته بإضافة اللاحقة المركبة غغ أو غاغ وذلك حسب سياق الكلمة مفردة أو ضمن الجملة وهو الحدث الذي مضى عليه كثيرا ولكن له علاقة بالحديث الآن كان قد ذهب وغاغ كان قد كتب اتخغاغ كان قد قال وغاغ 3 زمن الماضي المستمر بلج اشتغى واختر وتتم صياغته بإضافة اللاحقة اشتغى وهو الذي كان يحدث في الماضي أمثلة كان يذهب واشتغى كان يكتب تخشتغى كان يتكلم كشاء اشتغى
كما أن اللاحقة اشتغى تستخدم للدلالة على حدث لم يحدث ولكن كان يمكن أن يحدث. أمثلة على ذلك: سقق واشتغى تواسى وسلغم، كنت أمشي عندما رأيتك أمس. حسين ياونك وجشتغى سزفزم، حسين كان عائدا، كان يعود إلى بيته عندما التقيته. 3. زمن المستقبل قاقوشت واختر يمثل الزمن الذي سيأتي في المستقبل وله صيغتان: 1. الأولى تتحدد باللاحقة شت، سيطير ببشت، سيذهب قوشت، سيكتب تخشت، سيأكل شخشت. 2. الثانية تتحدد باللاحقة ن، سيطير ببن، سيذهب قن، سيكتب تخن، سيأكل شخن. تصريف الأفعال حسب الضمائر الشخصية المتصلة والأعداد. يمكن أن تصاغ الأفعال المتكلم والمخاطب عن طريق اتصال الضمائر الشخصية بها كسابقات. أما بالنسبة للغائب مفرد وجمع فهو كالتالي: في حالة المتعدي ومفرد يتم التصريف عن طريق اتصاله بالسابقات ي للحاضر، للماضي والمستقبل. وفي حالة الجمع يتم اتصاله بالسابقة لجميع الأزمنة. في حالة لازم مفرد ومضارع تتم الصياغة بالسابقة ما أما في حالة لازم جمع ومضارع تتم عن طريق السابقة ما واللاحقة خ لجميع الأزمنة. يمكن إيضاح ما تم ذكره بتفصيل أكثر في الجداول أدناه. في حالة اللازم الضمائر الشخصية مضارع، ماضي، مستقبل: سشخ، سشخاغ، سشخشت. تشخ، تشخاغ، تشخشت. وشخ، وشخاغ، وشخشت. شوشخ، شوشخاغ، شوشخشت. ماشخ، شخاغ، شخشت. يأب آخر ماشخخ، شخاغخ، شخشتخ. آخما يأب. في حالة المتعدي الضمائر الشخصية مضارع، ماضي، مستقبل: سشخ، سشخغ، سشخشت. تشخ، تشخغ، تشخشت. وشخ، بشخغ، بشخشت. شوشخ، شخغ، شخشت. يأب يشخ، اشخغ، اشخشت. آخر يأب آخما آشخ، آشخغ، آشخشت. جدول يبين أشكال وتصرف الضمائر كسابقات ولاحقات. وفي حالة الغائب مفرد، جمع للفعل اللازم والمتعدي: الفعل، الحاضر، الماضي، المستقبل. لازم مفرد ما قبح ما. يأب يأب. لازم جمع ما قبح ما قبح خ. قبح خ، قبح خ. متعدي مفرد ي قبح قبح قبح. متعدي جمع قبح قبح قبح. جدول يبين تصريف الأفعال
حسب الضمائر المتصلة مع الفعل يلعب في حالة الفعل اللازم. واختر الأزمنة، شحخر الأشخاص، تسبابشخر. الضمائر الشخصية المنفصلة: المفرد، الجمع. زبتشاغ ضمير متصل في حالة المفرد، ببتشاغ ضمير متصل في حالة الجمع. مواختر الزمن الحاضر، هابراش المتكلم، تا سجقو تجقو. ياتونراش المخاطب، وجقو صجقو. ياشنراش الغائب، آخر مجقو مجقوخ. بلج غواختر الزمن الماضي، هابراش المتكلم، تا سجقوغ تجقوغ. ياتونراش المخاطب، وجقوغ صجقوغ. ياشنراش الغائب، آخر جقوغة جقوغخ. ققوشت واختر الزمن المستقبل، هابراش المتكلم، تا سجقوشت تجقوشت. ياتونراش المخاطب، وجقوشت صجقوشت. ياشنراش الغائب، آخر جقوشت جقوشتخ. جدول يبين تصريف الأفعال حسب الضمائر المتصلة مع الفعل يكتب في حالة الفعل المتعدي. واختخر الأزمنة، شحخر الأشخاص، تسبابشخر الضمائر الشخصية المنفصلة، المفرد، الجمع. زبتشاغ ضمير متصل في حالة المفرد، ببتشاغ ضمير متصل في حالة الجمع. مواختر الزمن الحاضر، هابراش المتكلم، تا ستخ تتخ. ياتونراش المخاطب، وتخ صتخ. ياشنراش الغائب، آخما. يتخ هاتخ. بلجغ واختر الزمن الماضي، هابراش المتكلم، تا ستخغا تتخغا. ياتونراش المخاطب، بتخغا شتخغا. ياشنراش الغائب، آخما. اتخغ هاتخغ. ققوشت واختر الزمن المستقبل، هابراش المتكلم، تا ستخشت تتخشت. ياتونراش المخاطب، بتخشت شتخشت. ياشنراش الغائب، آخما. اتخشت هاتخشت. ملاحظة: هناك بعض الأفعال الخاصة في اللغة الشركسية لها أشكال ثابتة لا تتغير وتكون بحالة الغائب المفرد. أمثلة على ذلك: يمطر، قيشخ، يثلج، قيس، يظلم، قوس أنش. الزمن الحاضر بالنسبة للغائب اللازم، ويستدل على الضمير المفرد بآر، والجمع بآخر. في حالة الفعل اللازم المفرد تتصل بالفعل السابقة ما كدليل للضمير.
في حالة الفعل اللازم الجمع تتصل بالفعل السابقة ما كدليل للضمير، وتتصل اللاحقة خ بالفعل كدليل لأداة الجمع. الزمن الماضي والمستقبل بالنسبة للغائب اللازم. في حالة الفعل اللازم المفرد لا تتصل بالفعل سابقة. في حالة الفعل اللازم الجمع لا تتصل بالفعل سابقة، وإنما تتصل به لاحقة أداة الجمع خ. الزمن الحاضر بالنسبة للغائب المتعدي، ويستدل على الضمير ب آش. والجمع بأخما. في حالة الفعل المتعدي المفرد تتصل بالفعل السابقة ي كدليل للضمير. في حالة الفعل المتعدي الجمع تتصل بالفعل السابقة كدليل للضمير، ولا توجد له لاحقة أداة جمع. الزمن الماضي والمستقبل بالنسبة للغائب المتعدي. في حالة الفعل المتعدي المفرد تتصل بالفعل السابقة كدليل للضمير. في حالة الفعل المتعدي الجمع تتصل بالفعل السابقة كدليل للضمير. لاحظ حالة تغير السابقة ضمير المتكلم إلى الحرف ب. الأفعال اللازمة والمتعدية ودورهما مع الحالات الاسمية. في حالة الأفعال المتعدية يكون الفاعل في حالة وجر، أي يتصل بالفاعل الحرف م، والمفعول به الذي يحتاجه الفعل ليكتمل معنى الجملة يكون في حالة سيأوى، أي يتصل به الحرف ر. أمثلة: يأكل الولد التفاحة، جالم مأرسر يشخ. يحصد الرجل القمح، ام كوتسر يخ. يحفر الأولاد الحفرة، جالم ماشخر هاتخ. في حالة الأفعال اللازمة يكون الفاعل بصيغة سيأوى، أي يتصل بالفاعل الحرف ر، والاسم المجرور ويسمى يزج غشغر يتصل به الحرف م الذي هو يشكل الوجر. وهناك حالات خاصة يأتي فيها المفعول به غشغر مع هذه الحالة. انظر إلى الأمثلة أدناه. بدون مفعول: يأكل الولد، جالر ماشخ. يقوم النجار بالنجارة، بخاشقر مبخاشقة. يقوم الحداد بالحدادة، غشر مغشة. مع مفعول أول وثاني. المفعول الثاني في اللغة الشركسية هو الاسم المجرور. مفعول أول: يداوي الطبيب المريض، آزر سماجم يا آزر. مفعول ثاني: اسم مجرور: يجلس الولد على الكرسي، جالر شنتم تيس. التمييز بين الفعل اللازم وفعل المتعدي. يلعب نوع الفعل إن كان لازما أو متعديا دورا حاسما في تصريف الأسماء، لذا كان من الضروري معرفة نوع الفعل، إذ أن هناك علاقة متبادلة بين نوع الفعل وتصريف الاسم في حالتي سيأوى ووجر. ففي حالة سيأوى يتصل الحرف ر مع الاسم كلاحقة، ويشير إلى أن الاسم هو في حالة فاعل أو مبتدأ، وفي هذه الحالة يكون نوع الفعل في الجملة فعلا لازما. أما إذا كان الاسم في حالة وجر يتصل الحرف م كلاحقة مع الاسم الفاعل أو المبتدأ، ويكون الفعل الموجود في الجملة هو فعل متعدي. ولأهمية الموضوع لا بد من التمييز بين الفعل اللازم والمتعدي. ونسوق إليك أمثلة من فعل الأمر، والذي هو أبسط أشكال الفعل
علما بأن أدوات التصريف الضمائر الشخصية والأزمنة لا يغير من بنية الكلمة. الأفعال اللازمة في صيغة الأمر تنتهي بالفتحة في غالب الأحيان، أما الأفعال المتعدية غالبا ما تنتهي بحرف المدة تحويل الفعل اللازم إلى متعدي، تماما كما في اللغة العربية، إذ يمكن تحويل فعل اللازم بإضافة الهمزة في أول الكلمة. كمثال: فعل جلس فعل لازم إلى فعل أجلس فعل متعدي. وفي الشركسية يمكن تحويل فعل اللازم إلى متعدي بإضافة السابقة غ مباشرة قبل الجذر. تصريف الأفعال اللازمة حسب الضمائر المتصلة: ثم أسرش أنر شحكم جزر زتيجرر. الفعل اللازم لا يتعدى إلى مفعول، وهو يكتفي بذاته ولا حاجة إلى مفعول ليتم معنى الجملة، وقد يتصل به مفعول ليتم المعنى. يمكن أن تتصل ضمائر شخصية مع الأفعال اللازمة: 1 ضمير شخصي واحد ويمثل ضمير الفاعل، سقوى أذهب. 2 ضميران شخصيان، الأول يمثل ضمير الفاعل والآخر يمثل ضمير المفعول. أمثلة على الضميرين: جدول تصريف الأفعال اللازمة حسب الضمائر الشخصية. في حالة الضمير الواحد العمود 1، وحالة الضميرين العمود 2. واختر الأزمنة: شحخر العمود 1 ثم أسر زشحش أن فعل لازم مع ضمير واحد. العمود 2 ثم أسر شحيط أن زغا تاجرة مش حاجة زبلتخو فعل لازم مع ضميرين. التصريف يتم حسب ضمير الفاعل. العمود 1 معنى الكلمات في العمود 1، العمود 2 معنى الكلمات في العمود 2. مواختر الزمن الحاضر، زبتشاغ حالة المفرد، زبتشاغ حالة المفرد، زبتشاغ حالة المفرد، حالة الضمير الواحد، حالة الضميرين. هابرشح المتكلم: س سقوى، س سوبل، أنا أذهب، أنا أنظر إليك. يعطون رشح المخاطب: ووقوى، ووقسبل، أنت تذهب، أنت تنظر إلي. ياشن رشح الغائب المفرد: هار ماقوى، هار قوبل، هو يذهب، هو ينظر إليك. ببشار حالة الجمع، ببشار حالة الجمع، ببشار حالة الجمع. هابرشح المتكلمون: تتقوى، توبل، نحن نذهب، نحن ننظر إليك. يعطون رشح المخاطبون: شقوى، شقتبل، أنتم تذهبون، أنتم تنظرون إلينا. ياشن رشح الغائب الجمع: آخر ماقوخ، آخر قوبلخ، هم يذهبون، هم ينظرون إليك. زبتشاغ حالة المفرد، زبتشاغ حالة المفرد، زبتشاغ حالة المفرد. بلجغ واختر الزمن الماضي: هابرشح المتكلم: س سقواغ، س سوبلغ، أنا ذهبت، أنا نظرت إليك. يعطون رشح المخاطب: ووقواغ، ووقسبلغ، أنت ذهبت، أنت نظرت إلي. ياشن رشح الغائب المفرد: هار قواغ، هار قوبلغ، هو ذهب، هو نظر إليك. ببشاغ حالة الجمع:
ببشاغ حالة الجمع. ببشاغ حالة الجمع. آبرشح المتكلمون. تقواغ توبلغ. نحن ذهبنا. نحن نظرنا إليك. ياتوان رشح المخاطبون. شو سقواغ شو سقتبلغ. أنتم ذهبتم. أنتم نظرتم إلينا. ياشن رشح الغائب الجمع. آخر قواغخ. آخر قصبلغخ. هم ذهبوا. هم نظروا إليكم. قوشت واختر الزمن المستقبل. زبشاغ حالة المفرد. زبشاغ حالة المفرد. زبشاغ حالة المفرد. آبرشح المتكلم. سسقوشت سسوبلشت. أنا سأذهب. أنا سأنظر إليك. ياتوان رشح المخاطب. ووقوشت ووقسبلشت. أنت ستذهب. أنت ستنظر إلي. ياشن رشح الغائب المفرد. هار قوشت هار قوابلشت. هو سيذهب. هو سينظر إليك. ببشاغ حالة الجمع. ببشاغ حالة الجمع. ببشاغ حالة الجمع. آبرشح المتكلمون. تقوشت توبلشت. نحن سنذهب. نحن سننظر إليك. ياتوان رشح المخاطبون. شو سقوشت شو سقتبلشت. أنتم ستذهبون. أنتم ستنظرون إلينا. ياشن رشح الغائب الجمع. آخر قوشتخ. آخر قصبلشتخ. هم سيذهبون. هم سينظرون إليكم. تصريف الأفعال المتعدية حسب الضمائر المتصلة. لأسرش أنخر شحكم جزر زتيج خرر. يمكن أن يتصل بالأفعال المتعدية أكثر من ضمير. 1. الأفعال مع ضميرين. ضمير الفاعل والمفعول به، حيث يكون ضمير المفعول قبل جميع السابقات، وضمير الفاعل يأتي بعد السابقات وقبل جذر الكلمة مباشرة. أنا سأكتبك داخل مثلا دفتر. ودستخشت. ضمير الفاعل س وضمير المفعول و. 2. الأفعال مع 3 ضمائر. ضمير الفاعل، ضمير المفعول الأول، ضمير المفعول الثاني. جاء بك إلينا. جلبك إلينا. وقت في شاغ. ضمير المفعول الأول الأقرب أنت و. ضمير المفعول الثاني الأبعد ت. ضمير الفاعل هو ي. عندما يكون الفعل في حالة الغائب لا تظهر جميع الضمائر المتصلة. الذي يظهر هو ضمير الفاعل. أنا سأكتبه. سارستخشت. تم التعبير عن الضمير الغائب المفرد بالضمير آر. ظهر ضمير الفاعل س، بينما ضمير المفعول به لم يظهر في الكلمة. أشكال التصريف لازم ومتعدي يكون كالتالي: في الزمن الحاضر وفي حالتي المتكلم والمخاطب فإن الضمائر المتصلة مع الفعل اللازم والمتعدي تكون متماثلة. أما في حالة الغائب فإن الضمائر المتصلة تكون مختلفة بين الفعل اللازم والمتعدي. وفي حالتي الزمن الماضي والمستقبل فإن أشكال الضمائر المتصلة مع الفعل اللازم والمتعدي مختلفة، باستثناء مخاطب جمع. انظر إلى الجدول أدناه. بالإضافة إلى الضمائر، عندما تتصل سابقات أخرى مع الفعل اللازم والمتعدي فإن طريقة ترتيب هذه الضمائر تختلف بشكل كبير ما بين نوعي الفعلين لازم ومتعدي.
انظر إلى الجدول أدناه مقارنة بين الفعل اللازم والمتعدي في حالة اتصال الضمير الشخصي. مقارنة بين الفعل اللازم والمتعدي في حالة اتصال الضمائر الشخصية. شأنخم يازتيجني تابلتس. ثم أسرش أنخر الفعل اللازم. لأسرش أنخر الفعل المتعدي. واختر الأزمنة. شحخر زبتشاغ ببتشاغ زبتشاغ ببتشاغ. مواختر الزمن الحاضر. آبرشح المتكلم. ستخ أكتب. تتخ ستخ تتخ. ياطون رشح المخاطب. وتخ تكتب. شتخ وتخ شتخ. ياشن رشح الغائب المفرد. ماتخ يكتب ماتخخ. يتخ هاتخ. بلجغ واختر الزمن الماضي. هابراشح المتكلم. ستخاغ كتبت. تتخاغ ستخغ تتخغ. ياطون رشح المخاطب. وتخاغ كتبت. شتخاغ تخغ شتخغ. ياشن رشح الغائب المفرد. تخاغ كتب. تخاغخ اتخغ هاتخغ. ققوشت واختر الزمن المستقبل. هابرشح المتكلم. ستخشت سأكتب. تتخشت ستخشت تتخشت. ياطون رشح المخاطب. وتخشت ستكتب. شتخشت تخشت شتخشت. ياشن رشح الغائب المفرد. تخشت سيكتب. تخشتخ اتخشت هاتخشت. مقارنة بين الفعل اللازم والمتعدي في حالة اتصال الضمائر الشخصية وسابقات. شأنخم يازتيجني تابلتس. ثم أسرش أنخر الفعل اللازم. واختر الأزمنة. شحخر زبتشاغ مفرد ببتشاغ جمع. مواختر الزمن الحاضر. آبرشح المتكلم. سفتخ أكتب له. تفتخ. ياطون رشح المخاطب. وفتخ تكتب له. شفتخ. ياشن رشح الغائب المفرد. فتخ يكتب له. فتخخ. بلجغ واختر الزمن الماضي. آبرشح سفتخاغ كتبت له. تفتخاغ. ياطون رشح المخاطب. وفتخاغ كتبت له. شفتخاغ. ياشن رشح الغائب المفرد. فتخاغ كتب له. فتخاغخ. ققوشت واختر الزمن المستقبل. آبرشح المتكلم. سفتخشت سأكتب له. تفتخشت. ياطون رشح المخاطب. وفتخشت ستكتب له. شفتخشت. ياشن رشح الغائب المفرد. فتخشت سيكتب له. فتخشتخ. مقارنة بين الفعل اللازم والمتعدي في حالة اتصال الضمائر الشخصية وسابقات. شأنخم يازتيجني تابلتس. لأسرش أنخر الفعل المتعدي. واختر الأزمنة. شحخر زبتشاغ مفرد ببشاغ جمع. مواختر الزمن الحاضر. هابرشح المتكلم. فستخ فتتخ. ياطون رشح المخاطب. فوتخ فشتخ. ياشن رشح الغائب المفرد. فيتخ فاتخ.
بلجغة واختر الزمن الماضي. أبرشح المتكلم. فاستخر فتتخر يعطون رشح المخاطب. فابتخر فافتخر ياشن رشح الغائب المفرد. فيتخر فاتخر قوشت واختر الزمن المستقبل. يا برشح المتكلم. فاستخشت فتتخشت يعطون رشح المخاطب. فابتخشت فافتخشت ياشن رشح الغائب المفرد. فيتخشت فاتخشت. طريقة ترتيب الضمائر. شحات أبابتش كم يازج أخلقواج. 1. الفعل اللازم عندما يتصل مع ضميرين شخصيين فاعل ومفعول فإن ضمير الفاعل يأتي قبل ضمير المفعول. النوع الثاني يزج غر. ذهبت من أجلك. س وسبفقواغ. ضمير الفاعل س أنا. ضمير المفعول ب أنت. سابق بمعنى لأجلك ف. كما أنه لا تأتي بعد ضمائر المفعول أحرف صوتية، ونتيجة لذلك تكون الأحرف التي تلي ضمائر المفعول أحرفا حادة أو صامتة. وفي حال كونها أحرفا حادة فإن شكل الأحرف ينقلب كالتالي: ب و إلى ب، وكذلك س إلى ز، وكذلك ت إلى د، وكذلك ص إلى ظ، كما هو مبين في الأمثلة التالية مع الكلمة ركض تشاغ وهي في صيغة الماضي. الكلمة معنى الكلمة ضمير الفاعل سابقة ضمير المفعول سابقة ركض جذر الكلمة زائد غ. سقب تشاغ ركضت معك. س أنا. ق ب أنت. د المصاحبة تشاغ. وقز تشاغ ركضت معي. و أنت. ق ز أنا. د المصاحبة تشاغ. تقصد تشاغ ركضنا معكم. ت نحن. ق ز أنتم. د مصاحبة تشاغ. سقد تشاغ ركضتم معنا. س أنتم. ق د نحن. د المصاحبة تشاغ. سقب فتشاغ ركضت لأجلك أو إليك. س أنا. ق ب أنت. ف لأجلك تشاغ. وقص فتشاغ ركضت لأجلي أو إلي. و أنت. ق س أنا. ف لأجلي تشاغ. سقط فتشاغ ركضتم لأجلنا أو إلينا. س أنتم. ق ت نحن. ف لأجلي تشاغ. ملاحظة: تتحول بعض الأحرف الضمائر إلى أشكال أخرى عندما تأتي بعض الضمائر المتصلة أحرف حادة، فإن بعض الضمائر يتحول إلى أشكال أخرى: س إلى ز، وكذلك ت إلى د، وكذلك ص إلى ظ. أما السابقات الواردة ضمن الكلمات في الجدول أعلاه معناها كالتالي: ق تعطي اتجاها للحدث أو تفيد بأهمية الحدث أو أن لنا علاقة ما بالحدث. د تفيد معنى المصاحبة، ضمير الفاعل هو الذي يصاحب ضمير المفعول، أي أن المتصاحبين ليسا بنفس القدر من المسؤولية. أما إذا أردنا أن يكون المتصاحبين بنفس القدر من المسؤولية والبذل فإننا نستخدم العبارة زد بدلا من د. ف
هذه السابقة تعطي معنى يقوم بالحدث لأجل طرف آخر عن طيب خاطر، وقد تأخذ معنى خاصا أحيانا كما ورد في الجدول أعلاه. 2. الفعل المتعدي. عندما يتصل ضميري الفاعل والمفعول مع فعل المتعدي، فإن ضمير المفعول يسبق ضمير الفاعل، عكس حالة الفعل اللازم. أمثلة: كتبت اسمك في داخل السجل مثلا، ودستخار يمثل ضمير المفعول أنت، يمثل ضمير الفاعل أنا، سابقة تشير إلى أن الحدث يتم في داخل شيء. هذه السابقة لها أدوار متعددة. الفعل كتب، تخا جذر الكلمة. لاحقة وهي أداة الزمن الماضي، عندما يأتي هذا الحرف كسابقة يكون له معنى الإلزام. السوابق تأتي ما بين ضمائر الفاعل والمفعول، وكأمثلة إليك هذه السوابق: ق، د، ش، ف، زر. ذكرك بالتفصيل، وقي وتاغ، ذكرك له بالتفصيل، وفي وتاغ. أخرجته رغما عني، سعود بخغ، بمجرد أن أراك، وزرسلغو. ربحته علي، مني، سعبحغ. 3. عندما تأتي ضمائر الفاعل والمفعول الأول والثاني مع فعل المتعدي، فإن الترتيب يكون كالتالي: 1. يأتي أولا ضمير المفعول الأول الأقرب، ببلغش غتسبابشر. 2. يأتي ثانيا ضمير المفعول الثاني الأبعد، يدزج غتسبابشر. 3. يأتي ثالثا ضمير الفاعل، شاق وتسبابشر. أمثلة: بعثك إلينا لأجلنا، وقت في غواغ. 1. ضمير أنت المفعول الأول، 2. سابقة تعطي اتجاها للحدث باتجاهنا، ق. 3. ضمير نحن، نا المفعول الثاني، ت. 4. سابقة تفيد إلى أن الفعل حدث برغبتنا أو لمصلحتنا، ف. 5. ضمير الفاعل هو ي. 6. سابقة إشارة الإلزام، غ. 7. جذر الفعل ذهب، وا. 8. إشارة أداة الماضي، غ. أمثلة إضافية: الفعل يذهب بصيغة الماضي، قبحغ. أمثلة إضافية: الفعل يذهب بصيغة الماضي، قبحغ. الصيغة: ضمير المفعول الأول سابقة، ضمير المفعول الثاني سابقة، ضمير الفاعل، سابقة الإلزام، جذر الكلمة زائد أداة الماضي. معنى الصيغة: وقت في غواغ، و، ق، ت، ف، ي هو، غ، قواغ. أرسلك إلينا. سقب في غواغ، س، ق، ب، ف، ي هو، غ، قواغ. أرسلني إليك. تقب في غواغ، ت، ق، ب، ف، ي هو، غ، قواغ. أرسلنا إليك. وقع في غواغ، و، ق، ف، ي هو، غ، قواغ. أرسلك إليهم. شقع في غواغ، ش، ق، ف، ي هو، غ، قواغ. أرسلكم إليهم. شقت في غواغ، ش،
ق ت ف ي هو غ قواغ أرسلكم إلينا سقش في غقواغ س ق ش ف ها هم غ قواغ أرسلوني إليكم تقش في غقواغ ت ق ش ف ها هم غ قواغ أرسلونا إليكم شقافا غقواغ ش ق ها ف ها هم غ قواغ أرسلوكم إليهم شقافز غقواغ ش ق ها ف ز أنا غ قواغ أرسلتكم إليهم. معنى السابقات الواردة ضمن الكلمات في الجدول السابق: 1. السابقة ق تفيد بتحديد اتجاه الحدث أو إلى أن الحدث مهم بالنسبة لنا وتهمنا نتائجه. أحيانا تشير إلى معان إذا أردنا أن نبالغ في قيمة أو أهمية موضوع الحدث. 2. السابقة ف تعطي معنى المساعدة لأجله، خدمة له. 3. السابقة غ تشير إلى معنى الإلزام، ولاحظ عندما تأتي كلاحقة حينئذ تلعب دور أداة الزمن الماضي. صياغة الضمائر المتصلة: شحات أبابش كم ياتشج. كما أوردنا سابقا، فإن الضمائر المتصلة الشخصية يمكن أن تتبدل أشكالها حسب نوع الأحرف المتصلة بعدها. عندما تأتي بعد هذه الضمائر س، ت، و، ش أحرفا صوتية، فإن الضمائر تبقى على حالها بدون تغيير. أمثلة: سقوى، تقوى، سقواغ، شقواغ، ستخ، ستخاغ، تتخ، وتخاغ. أما عندما يكون الحرف الذي يلي الضمير السابقة من نوع حرف حاد، يصبح الضمير أيضا من نفس النوع. وأمثلة على ذلك: قرأته، زجغ، قرأته، بجغ، قرأناه، جغ، قرأتموه، جغ. لقد تحولت الأحرف كالتالي. هذه الملاحظة تم إيرادها في مواضيع سابقة: الحرف الضمير س إلى ز، الحرف الضمير و أو ب إلى ب، الحرف الضمير ت إلى د، الحرف الضمير ش إلى ج. إذا كان الحرف الذي يلي الضمير حرفا حلقيا الهمزة فإن لفظ الضمير يتحول إلى حلقي، أي أنه يلفظ كحلقي ولا يكتب كحلقي. أمثلة: يلفظ أتغ رفعته ويكتب أتغ، يلفظ أتغ رفعناه ويكتب تأتغ. ضمير المخاطب المفرد أنت له الشكل و عندما يكون الفعل لازما والحرف الذي يليه حرفا صامتا، ويكون الضمير بشكل ب إذا كان الفعل متعديا والحرف الذي يليه حرفا صامتا، ويتحول الحرفان السابقان إلى ب إذا كان الفعل متعديا والحرف الذي يليه حاد. انظر جداول الأحرف. الأفعال القياسية وغير القياسية: ثقوترى هجي ثمقوترش أنخر. 1. الأفعال التامة القياسية هي المقترنة بالزمن، الأفعال التي تتصرف حسب الأزمنة: يركض ماتشا، يأتي ققوة، يرمي يدز، يأكل يشخ. 2. الأفعال غير القياسية
وتصف شكل الشيء وغير مقترنة بالزمن. يمكن تمييز الحالتين: 1. الأفعال ذات بنية الكلمات المترابطة قشأب قزب خغخر، وتعرف أيضا بأنها أفعال ساكنة: يقف أو واقف فيه خت، يجلس أو جالس فيه خس، شث يستلقي أو مستلقي، شت يقف أو واقف، شس يجلس أو جالس. 2. أنت في مقتبل العمر ونبجج، أنت جيد في الدراسة ويجاب، أخلاقك جيدة وخبخ. الأفعال المنتهية المحددة بالزمن وغير المنتهية غير المحددة بالزمن. وخغ هجي موخغش أنخر. الأفعال المنتهية هي الأفعال التي تظهر الحدث بشكل واضح ضمن الحالات الزمنية حاضر، ماضي، مستقبل، وهي تستطيع صياغة الجمل. أما الأفعال غير المنتهية تكون غير محددة زمنيا وتتكون بإضافة اللاحقات التالية: ي، تي، ج، م، ف، ز، أو. أفعال محددة زمنيا، أفعال غير محددة زمنيا. تركيب جملة: ققواغ أتى، قاقوي أتى وجلس، ققوى يأتي، ققوف حتى يأتي، سنأكل حتى يأتي، سيأكل كل مسافة الطريق، قاقوما إذا أتى، أخبرني إذا أتى، قاقوتي كان يأتي ويجلس، قاقوش أعتقد أنه آت، اتخغ كتب، تخز بينما هو يكتب، رأيته بينما هو يكتب، ماتخ يكتب، تخو وهو يكتب، كان جالسا وهو يكتب، تخنو كي يكتب، قام كي يكتب، تخم إذا كتب، سيأكل إذا كتب أو بعد أن يكتب، قيبثغ نظر إليه، قيبثز بينما هو ينظر إليه، ضحك بينما هو ينظر إليه، قيبثنو كي ينظر إليه، استدعاه كي ينظر إليه، قطشاغ ركض، قاتشز بينما هو يركض، سقط بينما هو يركض، قطشنو كي يركض، يهيئ نفسه كي يركض. السابقات التي تحدد الأماكن والاتجاهات: شبا هجي لنقبه بلخر. السابقة ق، هذه السابقة مع الفعل تعطي معنيان: 1. اتجاه الحدث، قواغ ذهب، ققواغ أتى أو جاء، تشاغ ركض، قتشاغ ركض باتجاه، واغ ضرب، قواغ ضرب باتجاه، بلاغ نظر، قبلاغ نظر إلي. 2. تشير إلى أهمية الموضوع، وقد تهمنا نتائج الحدث، وكذلك إذا أردنا أن نعطي تقديرا أكثر للحدث. وإليك أمثلة على ذلك: الكلمة مع ق تركيب جملة: جاغوغا لعب، قجاغوغ لعبوا لصالحنا، أو هذا ما نقول عندما يلعب فريقنا بعيدا عن منطقتنا. تيجاواك وخر قجاغوغخ لعب فريقنا. بلاغ نظر، قبلاغ استطلع
ينظر باتجاهي. كوي قابلة، اذهب واستطلع. كواغ ذهب. قكواغ أتى جاء. حجا قكواغ جاء ضيف. واغ ضرب انفجر. قواغ ضرب باتجاهي انفجر. بومبر قواغ انفجرت القنبلة. ح انقله. قيحغ نقله باتجاهي. تخسر قيحغ جلب إلينا الكتاب. 3. كلمات خاصة، مثلا توقف قوصغ. ضحك قدحشخغ. تكلم ققشآغ. شعر بضيق ققمجغ. غضب ققبزغ. وتتحول هذه السابقة من ق إلى ق، وذلك عندما تتصل بسابقات إضافية مثل ز، د، غ، ف مع الفعل. أمثلة على ذلك: الكلمة مع ق، الكلمة مع ق. قدخا كتب إلينا، أرسل إلينا شيء مكتوب. قفتخا كتب له. ققواغ جاء. قغقواغ أرسله إلينا باتجاهنا. قدشا ركض باتجاهنا أو لصالحنا. قدتشا ركض معه. قبلا نظر إلينا. قزربلا منذ أن نظر ولا زال. تظهر المكان، مكان وشكل حدوث الفعل، ومن هذه السابقات ش، د، ي، خ. السابقة ش تشير إلى مكان حدوث الفعل. جلتسكر شاقم شجقوخ. الأولاد الصغار يلعبون في باحة البيت. شمر مزم شكودغ. ضاعت البقرة في الغابة. قحر نبقم شخنبغ. غرقت السفينة عند الشاطئ. تغر واشحمافة شجو. تلعب الشمس في جبل واشحماف. السابقة دا تشير أن مكان الحدوث إلى داخل أو خارج شيء محصور بدون سقف. علبة أو مدينة أو قرية أو وادي أو شق. قلاجم دفاع سقط إلى داخل الوادي. نالتشيك دسغخ كانوا يسكنون في نالتشيك. شامقالة أدغخر دسخ يوجد في دمشق شراكسة. قتم جواثر قدجغ خرج من العلبة لعبة. سوخر طواجم دحاغخ دخل الفرسان إلى داخل الوادي. تخثر قوانتم قديخنا ودأباغ مد يده إلى داخل الصندوق ليخرج الكتاب. السابقة ي تشير إلى أن الحدث يكون إلى داخل شيء من خلال فتحة مثل القارورة، الكأس، الحفرة، أو في دولة أو في قارة واسعة. تاشور ينبغ يببجغ. طار السنون إلى داخل عشه. بازر شوالم يفاغ. سقطت الذبابة إلى داخل الكأس. بسر بسنميت يوجد الماء في داخل البئر. مأرس خمرة سان خمرة ماتم يلخ. التفاح والعنب موجود داخل السلة. مأرس خر ونم يلخ. التفاحات موجودة في داخل البيت. هادغخر سيريم يسخ.
يوجد في سوريا شراكسة. أفريكم ثبقبز شمشو يس. توجد في أفريقيا قبائل كثيرة مختلفة. السابقة خ تشير إلى أن الفعل يحدث في داخل شيء واسع غير قابل للعد، مثل السائل، الرمل، سكر، طين، غابة، نبات. جالرت شجو خم كالسحاب. سبح الولد بعيدا إلى داخل البحر. مجرر بسمخي تزار. قذف الحجر إلى الماء. مزم كحار. دخل إلى الغابة. جالكر بسمخ بجاغ. قفز الأولاد إلى الماء. بسنجم خنار. علق في الطين. بسمق خجر. خرج من الماء. كما أنه يتصل مع الفعل سابقات تسمى سابقات مركبة، وهي كثيرة، ونذكر منها على سبيل المثال: بأو، بأفار، سقط أمام. بجأ، بجأفار، وقع بين يديه أو تحت رحمته. بشأ، بشأوار، اصطدم به، معه، علق فيه أو معه. جث، جثوار، رمى خلفه. بجأ، بججر، تخلص من أي مشكلة، تعافى من مرض. جدول يبين نوع آخر من السوابق المركبة. سابقة مركبة. معنى السابقة: الجملة. جرى، يحدث بشكل لصيق من الجسم. دبقم، جربجار، التصق بالحائط. قصر، يحدث داخل أو مركز شيء. بخر، قصرجر، اخترق الخشب من مركزه. بخر، يحدث من خلال شيء. غصر، بخرجر، اخترق الحديد من خلاله. بغدة، يحدث بجانب قريبا منه. ونم، بغدة حار، مشى حتى أصبح جانب البيت. أجى، يحدث تحت إشرافه. بيم، أجفار، وقع تحت يد العدو. شحبر، يحدث مرورا من فوق شيء. مجرر، شحبرجر، لقد مر الحجر من فوقه. زبغرة، يحدث منتشرا إلى المحيط الخارجي. مجرر، زبغرة تقو، يتفتت الصخر. صيغ الفعل: يمكن أن تشتق أفعال جديدة عن طريق السوابق واللواحق، وكذلك عن طريق الأفعال المركبة. ويمكن أن نميز الحالات المعاني التالية للفعل: الصريحة، والنية، والرغبة، والرجاء أو التمني. 1. صيغة الفعل للتعبير عن النية والرجاء: ونصصاصر، وتتألف من قسمين: 1. الصيغة عادة موجهة إلى حالة المخاطب، سكوال، كوال، كواه، وهي صيغة الرجاء، ونحصل عليها باستخدام اللاحقتين ث، با. 2. استخدام السابقة ر، مثال: فليذهب ورق أحدهم، أو يستعطف أو يرجو برفق كي يقوم شخص آخر بالذهاب. صيغة النية أو التمني: صيغة الرجاء. سرتخ، أنوي أن أكتب، فلأكتب. يج، اقرأ. يجبا، رجاء اقرأ. ورتخ، فليكتب. تخ، اكتب. تخبا، رجاء اكتب. ترتخ، ننوي أن نكتب، فلنكتب. جوج، العب. جوبا، رجاء العب.
صرتخ فلتكتبوا اعمل شبا رجاء اعمل ورتخخ فليكتبوا خط يخيط دبا رجاء خط يرتخ فليكتبه اذهب وبا رجاء اذهب. كزيادة في طلب الرجاء أحيانا تستخدم كلمات مرافقة لصيغ الترجي تعطي معنى التشديد في الطلب، ترقيق في العبارة، مثل شو الرجاء دعني أراك ولو لمرة، شو زموز سغثغبا رجاء تعال مرة إلى هنا، نوع متقدم من الاستعطاف وذلك بإضافة مرة زقاق وشمو رجاء انظر إلى هنا. قابلش قلها رجاء قاولش رجاء انظر إلى هاتين الشجرتين متشيط ترزو يابسس رجاء تفحص وجه هذا الطفل مجلسكم نقو جابسس رجاء تعال إلى هنا. قاقوبا مو. بالإضافة إلى اللاحقتين با س يمكن استخدام اللاحقة جو كصيغة رجاء، وهي أقل درجة من السابقتين، وهي صيغة رجاء لفترات زمنية محددة. رجاء اجلس هنا. موقت السق رجاء قف لحظة. وتسق رجاء لا تتكلموا. شقمقشاء صديقي سيعود رجاء لا تنصرفوا. سيغسقك وجيشت شزبقرمج إجيب. ويمكن أن تتصل السابقة واللاحقة معا مع الفعل، مثلا فليذهب ورقبا. لاحظ أنه يمكن استخدام كلمة مرة في الجمل السابقة، وهي تفيد في زيادة الطلب الرجاء ولا يهم موقعها في الجملة ومعناها لحظة. 2. الصيغة الصريحة قزء ترشاشر هو الفعل الذي يعبر عن حالته في جميع الأزمنة، الحاضر، الماضي، المستقبل، بدون اللواصق سابقة أو لاحقة. ماتخ يكتب، نظر يبلغ، سيطير ببشت. 3. الصيغة العطفية زلتغشاشر صيغة هذا الفعل معطوفة أو مرتبطة مع فكرة أخرى في الجملة، وتتم صياغته تحديده بإضافة اللاحقة ما. أمثلة على ذلك: إذا ذهب وما، إذا نظر إليه يبلما، إذا كتب اتخما. معنى هذا الفعل لا يتم إلا إذا كان مرتبطا أو معطوفا على الفكرة الرئيسية، وهذه الصيغة من الأفعال يتم تصريفها حسب الأزمنة والضمائر الشخصية. 1. حسب الضمائر. مثال للفعل يذهب ويعطي معنى لو أو إذا: سسقوما، تتقوما، ووقوما، ششقوما، هارقوما، آخرقوخما. 2. حسب الزمن. الفعل الزمن: قوما لو يذهب مضارع، قواغما لو ذهب ماضي بسيط، قواغما لو كان قد ذهب ماضي تام، قشتما لو يذهب مستقبل بسيط، قشتغما لو كان يذهب المستقبل في الماضي، قشتغاغما لو كان ذاهبا المستقبل في الماضي التام، فترة معينة في المستقبل. 4. صيغة الرغبة أو التمني شويغشاشر صيغة التمني تكون بإضافة اللاحقة غوت. أمثلة: الفعل
الفعل بعد التصريف. يبلشت سينظر، يبلغت ليته ينظر، يبلغ نظر، يبلغاوت ليته كان نظر. ريتشت سيعطيه، ريتغت ليته يعطيه، ريتغ أعطاه، ريتغاوت ليته كان أعطاه. في حشت سيأخذ له، في حوت ليته يأخذ له، في حغ أخذ له، في حغاوت ليته كان أخذ له. زكي فشت سيفصل، سيفصل، سيفرق. زكي فغت ليته يفصل، زكي فغ فصل، فصل، فرق. زكي فغاوت ليته فصل. ليتك أتيت أمس، كنت قد رأيت صديقك. تواسوقك وغاوت ويغسبت غني. 5. صيغة النفي. مدن غشاشر. صيغة النفي في الأفعال تكون على حالتين: باتصال اللاحقة آب، واتصال اللاحقة م. 1. باتصال اللاحقة آب في آخر الفعل، وتأتي مع الأفعال الصريحة. لاحظ اللاحقة را تتصل مباشرة مع جذر الفعل وقبل أداة النفي في الزمن الحاضر: زمن الحاضر، زمن الماضي، زمن المستقبل. سكورب لا أذهب، سكواغب لم أذهب، سكوشتب لن أذهب. وكورب لا تذهب، وكواغب لم تذهب، وكوشتب لن تذهب. تكورب لا نذهب، تكواغب لم نذهب، تكوشتب لن نذهب. شكورب لا تذهبون، شكواغب لم تذهبوا، شكوشتب لن تذهبوا. كورب لا يذهب، كواغب لم يذهب، كوشتب لن يذهب. كوخرب لا يذهبون، كواغخب لم يذهبوا، كوشتخب لن يذهبوا. لم نكن قد غادرنا بعد حين وصل. تيججغاغب قز السم. لم نكن قد بدأنا حينما رأيناه. تفيجغاغب زتلغم. 2. باتصال السابقة م، ويمكن أن نميز حالتين: 1. مع الفعل كأن، يبدو، فد، وتكون السابقة م بين الضمير المتصل والجذر: زمن الحاضر، زمن الماضي، زمن المستقبل. سمكوو لا أذهب، سمكواغ لم أذهب، سمكوشت لن أذهب. ومكو لا تذهب، ومكواغ لم تذهب، ومكوشت لن تذهب. تمكو لا نذهب، تمكواغ لم نذهب، تمكوشت لن نذهب. شمكو لا تذهبوا، شمكواغ لم تذهبوا، شمكوشت لن تذهبوا. مكو لا يذهب، مكواغ لم يذهب، مكوشت لن يذهب. مكوخو لا يذهب، مكواغخ لم يذهبوا، مكوشتخ لن يذهبوا. يبدو وكأنكم لا تحبون هذا الطعام. مش خنرشم ثورم فد. أبدو وكأني لا أرى. سم ثورم فد. يبدو وكأنك لا تأكل. ومش خرم فد. تجلس وكأنك لم تأكل منذ أمس. تواسنس ومشخاغو شسم فد. لو لم تأتي كيف كنا سنتصرف؟ وقم قغاغما سدف دوزت جنيا. يبدو لي وكأنك لن تقرأ. ويمجشت فدو قسقرأوا. كأني درست كثيرا دون أن أذهب. سمكو برسي جاغفد. إذا لم يذهب سيكون غريبا. ورمكي بوغش أغوان قخون. النفي في صيغة النية والرجاء. النفي في صيغة المستقبل
النفي في الصيغة الشرطية عطفية. سرمك كأني لن أذهب. سمكون لن أذهب. سمكوما إذا لم أذهب. ورمك فلا تذهب. ومكون لن تذهب. ومكوما إذا لم تذهب. ترمك كأننا لن نذهب. تمكون لن نذهب. تمكوما إذا لم نذهب. صرمك فلا تذهبوا. صمكون لن تذهبوا. صمكوما إذا لم تذهبوا. ورمك لا يذهب. مكون لن يذهب. مكوما إذا لم يذهب. ورمكوخ فلا يذهبوا. مكونخ لن يذهبوا. مكوخما إذا لم يذهب. أمثلة: انقضى النهار بينما أنا جالس ولا أذهب. صريحة: سمكو سشسزا ما فرقوا. غادر الرجل ونحن نجلس ولم نذهب. صريحة: تلركو جغا تمكو تشسزا. بودي لن أذهب إلى الفرح اليوم. النية: سرمك سيغمخو قصواغو منيكا. لا تذهب يا بني. الرجاء: ومك سيجال. إذا لم تذهبوا سيحدث شيء عجيب. الرجاء: شرمكي بوغش أغوانقخن. أستطيع أن لا أذهب. مستقبل: سمكوان سلتششت. أمثلة: هل عليك أن لا تذهب؟ مستقبل: ومكون فايا وشتاء. إذا لم تدرس لن تنجح. عطفية شرطية. ومجمة وخجشتب. ربما لن يأتوا. مستقبل: قمكن خري قد خل. إذا لم تأتي سوف أغادر. عطفية شرطية. وقمكما سيجيجيشت. أقول لا تذهبوا. ما رأيكم تكلموا معه. تكلموا معه مباشرة. صيغة الرغبة. صموك سأوى. سدي سؤال أرر. سدوشي سيجيج. 6. صيغة السؤال. وبتصا صاصر. عندما تتصل إحدى اللاحقتين وبا إلى الفعل تعطي صيغة سؤال. بمن شبهت الأرض الرائعة؟ ترقب سرخت فبغداغا. قل رجاء: بماذا أرضيت الأم؟ سجى قاول نربغ رزاغا. أتساءل: هل كنت قد سألتني بشيء؟ زغورجوق سوب شغاغا سأو. كيف أمضيت النهار؟ سدوشتو ما فربغا قواغا. ألن تقول له ما تريد؟ يبقشت باوز فاير. ألن تقطف الزهور؟ قغاغ خرق ببتششت با. 7. صيغة الإلزام. يغش أنصاصر. تتشكل صيغة الإلزام بواسطة اتصال السابقة بشكليها غ وغا. عندما تتصل هذه السابقة بشكليها بالأفعال اللازمة تحولها إلى أفعال متعدية. أرسله غاقوا. هل أطعمت القطة؟ تشتور بغشكاغا. الأستاذ يدرس الصغار. تشليغاجم تسكخر ريغاجة. هل ستخبز الخبز؟ حل غرب غزشتا. 8. صيغة المساعدة التلبية. فصلا فاصر. تتشكل هذه الصيغة باتصال السابقة ف بالأفعال وتعطي معنى التلبية من أجل المساعدة أو بمعنى أداء العمل للآخر بشكل يلقى استحسانا. الدجاجة فرخت لنا الصيصان. تشت قرتم تشت زيكر قد فري شغف. تأخذ البنت الصغيرة الزهور إلى معلمها. بشصزيم إجلاغاجة قغاغر فيحة. جاءت إليهم الجدة ضيفة. ننظر حجاو قافقوا. تضطرب العصفورة من أجل فرخها. بزور يشرتسك فقمتش. كتب الولد رسالة إلى والدته. جال ميانا تخل في تخو.
آتي إليك سقب فقوة، تأتي إلي وقس فقوة، تراقبه لأجلنا وقد فيبل، تراقبونهم لأجلنا. حقات 9 أفعال المصاحبة دش أنش أنكر. تتشكل هذه الصيغة باتصال السابقة بشكليها دا مع الفعل، وتعني المصاحبة في العمل. يأكل معه داشخ، يذهب معه دقوة، يركض معه داتشا، يلعب معه دجو. وهذه المصاحبة تشير إلى أن الشخص الذي يصاحب الآخر قد لا يكون بنفس القدر من الجهد أو المسؤولية للآخر. 10 أفعال التشارك زدش أنش أنخر. أما إذا أردنا التعبير عن التشارك في الحدث لشخصين أو أكثر نستخدم السابقة د مسبوقة بالسابقة ز. أمثلة على ذلك: يركضان أو يركضون معا زدتشخ، يأكلان أو يأكلون معا زدشخخ، يشربان أو يشربون معا زديشخ، يذهبان أو يذهبون معا زدقوخ، يعملان أو يعملون معا زدلاجخ، يلعبان أو يلعبون معا زدجوخ. في هذه المصاحبة هناك نوع من التشاركية في الحدث، أي أن المتشاركين 2 أو أكثر يكونون بنفس القدر من الجهد أو المسؤولية. ولاحظ أن لاحقة أداة الجمع دائما تتصل مع الفعل. المثنى والجمع في اللغة الشركسية سواء. أمثلة: الموجودون في الصف قاموا معا بشكل متجانس. زدراغاشتو فشم جسكر زدت جغخ. ما أتى شخص يقولون معا تفشيطهم زداء. جدول مقارنة بين نوعي المصاحبة والتشارك. سابقة مصاحبة د، سابقة مصاحبة تشاركية زد. نوع الفعل ديش يقيس معه، زديش يقيسان أو يقيسون معا لازم. ديش يقيسه معه، زداش يقيسان أو يقيسون معا متعدي. داش يقيسون معه، زداشخ يقيسانهم أو يقيسونهم معا متعدي. دبلة ينظر معه، زدبلخ ينظران أو ينظرون معا لازم. ديبل ينظر معه إليه، زديبلخ ينظران إليه أو ينظرون إليه معا لازم. ديئة يقول معه، زداء يقولان أو يقولون معا متعدي. ديتخ يكتب معه، زداتخ يكتبان أو يكتبون معا لازم. داتخ يكتبون معه، زداتخ يكتبونه أو يكتبانه معا متعدي. داتخ يكتبونهم معه، زداتخ يكتبانهم أو يكتبونهم معا متعدي. دتخاغ كتب معه، زدتخاغخ كتبوا أو كتبا معا لازم. ديس يسبح معه، زديسخ يسبحون أو يسبحان معا لازم. ديشطة يأخذ معه، زداشطة يأخذان أو يأخذون معا متعدي. دي غبس يخطط معه، زدا غبس يخططانه أو يخططونه معا متعدي. دي فز يعصر معه، زدا فز يعصرانه أو يعصرونه معا متعدي. ديخ
يخرج معه. زد داخ يخرجانه أو يخرجونه معا متعدي. ديشة يشرب معه. زديشخ يشربان يشربون معا لازم. دشخ يأكل معه. زدشخ يأكلان أو يأكلون معا لازم. ديشخ يأكله معه. زداشخ يأكلانه أو يأكلونه معا لشيء واحد متعدي. ديشخ يأكلهم معه. زداشخ يأكلانهم أو يأكلونهم معا لأشياء متعدي. 11. الأفعال ذاتية التنفيذ. صحفاش أنخر هي الأفعال التي تكون عادة مرتبطة بذات المنفذ، أي الذي يعود لنفسه أو الذي يحدث للأشياء بدون عامل خارجي ظاهر، وتتشكل باتصال السابقة ز بأشكاله ز ز، وفي أغلب الأحيان ترد اللاحقة ج أيضا مع الفعل. وجود هذا الحرف ج يفيد إلى التكرار، أو أنه يمثل المرحلة أو الحلقة الأخيرة من أي حدث، والغالب أن الحدث يتألف من مراحل عديدة. الكلمة بدون بادئة، الكلمة مع البادئة. يبث ينظر. زبثج ينظر إلى نفسه. شتخ يمدح. زشتخج يمدح نفسه. يتحج يغسل. زيتحجج يغسل نفسه. يغشخج يشبع. زيغشخجج وأخيرا يشبع. يفز يعصر. زيفزج يعصر نفسه. خف يهوي في ماء طين. زخفج يتهاوى. بتش ينقطع. زبتشج ينقطع بشكل نهائي. أمثلة في جمل. لماذا سأخبئ نفسي أخيرا؟ سد باية ززغبتلجيشت. قال لنفسه تأخرت. زري وجغ سقط الراء. غسل نفسه وخرج من البيت. زيد حاجي ونمدجغ. تهاوت البيوت القديمة والحديثة لم تتهاوى. ونزخر زخواغخ شابسخر زخو. يخصون أنفسهم بالأشياء الجيدة. داغخر زفاحج. أخرجوا أنفسهم من البيت. حرف الراء يشير إلى الحركية. ونم قزريغ جغاخ. أخرجوا أنفسهم من البيت عنوة. ونم قزريغ فغاخ. وشى اللصوص ببعضهم بعضا. قزرأ تجغخ تغاق وخر. الزهور أنتشت وأظهرت أنفسها. قغاغخم زقاغ بسغ. زقخاغ الشغ. اشتقاق الأفعال عن طريق سابقات. نذكر هنا أمثلة وليس للحصر. يمكن تصنيف السابقات بشكل عام ضمن مجموعات، وللسابقات طيف واسع، ثم أنه كما هو الشائع في اللغة الشركسية تتغير الأحرف الصوتية في كل سابقة. ط، طي، ط ضمن الكلمات التي تتصل بها بسبب تغير أزمنة الأفعال وحسب الضمائر الشخصية وحسب السابقات الأخرى. ويجب الانتباه إلى هذه النقطة. لاحظ أن كل سابقة يتبعها حرف صوتي يلعب كأداة ربط مع السابقات أو جذر الكلمة. وتقسم السابقات إلى مجموعتين: 1. سابقات مفردة مؤلفة من حرف واحد، حرف ساكن ولا بد أن يتبعه حرف صوتي. 2. سابقات مدمجة مؤلفة من عدة أحرف، وهي تستخدم معا لإعطاء المعنى التصويري. يتم أيضا اشتقاق أفعال
عن طريق اتصال أكثر من سابقة، وكل سابقة تضيف معنى إضافي للحدث. سابقات تشير إلى الحدث الذي يتم بجانب شيء. سابقات مفردة ومدمجة. 1. بلا، حدث يتم بجانب شيء وبشكل موازي له. 2. و، حدث يتم بجانب شيء. 3. حدث يتم بجانب شيء ومن أمام هذا الشيء، أو أمام أي فتحة كالباب مثلا. 4. بغدا، حدث يتم بجانب شيء والحرف د يشير إلى وجود علاقة ما بين الشيء والمتسبب بالحدث، كأن تجمعهما بقعة واحدة أو يحيط بهما سور واحد. 5. بوجر، حدث يتم بجانب الشيء بشكل ملاصق له تماما، والحرف ش يشير إلى ذلك، أما الحرف ر فيشير إلى الحركية. سابقة زائد فعل. بل، سابقة مفردة. بلوغ، أخطأه في الرمي بالحجر مثلا. بليخغ، حمله مرورا من جانبه. بليتزغ، رمى من جانبه أو رمى أبعد من الهدف. بلاتشغ، ركض مرورا من جانبه. جو، سابقة مفردة. جوفاغ، سقط إلى جانبه. جوجغ، غادر من جانبه. جوتداغ، ركض إلى جانبه أو ركض حتى أصبح بجانبه. سابقة مفردة. أحاغ، مشى أو ذهب حتى أصبح أمامه أو مشى حتى أصبح بجانبه. أزغ، سقط من أمامه. أجغ، غادر من أمامه. أناغ، ثبت عند أمامه. بغدا، سابقة مدمجة. بغدا حاغ، مشى حتى أصبح إلى جانبه. مشاة أو آلية، حتى أصبح في منطقة نفوذه أو تأثيره. بغدا ثداغ، ركض حتى أصبح إلى جانبه. مشاة أو آلية، حتى أصبح في منطقة نفوذه أو تأثيره. بغدجغ، غادر من جانبه مشيا أو آلية، أو حتى أصبح خارج منطقة نفوذه أو تأثيره. بغدفاغ، سقط عند جانبه أو حتى أصبح في منطقة نفوذه أو تأثيره. بغجر، سابقة مدمجة. بغجر حاغ، مشى حتى أصبح إلى جانبه تماما. مشاة أو آلية، أو حتى أصبح ملاصقا له. بغجر ثداغ، ركض حتى أصبح إلى جانبه تماما. مشاة أو آلية، أو حتى أصبح ملاصقا له. سابقات تتم فوق أو من فوق شيء. سابقات مفردة ومدمجة. 1. السابقة تي، حدث فوق شيء، فوق السطح. 2. السابقة شحبر، حدث، تجاوز أو مر من فوق شيء، كاد أن يؤثر على الذي يمر من فوقه. 3. السابقة شحر، شحشج، يمر من فوقه في مكان معين معروف، يمر من فوقه بدون تحديد المكان. يمكن اشتقاق أفعال أخرى كثيرة مع تغير الأحرف الصوتية من إلى أو إلى ي، أو بالعكس، وهذا ينطبق على جميع السابقات. سابقة زائد فعل. تيفاغ، سقط عليه أو أصابه. تيواغ، قرع فوقه، قرع الجرس. تيحاغ، أصبح فوقه. تيجغ، غادر من فوقه. سابقة زائد فعل. شحبر، شحبر الزغ،
سقط مرورا من على فوقه. شحر شحرج مر من على فوقه. شحش شحشج مر من عند فوقه، يزيد عن حده. سابقات تتم تحت شيء. السابقة طا، طي، طي، طا، لها علاقة بفعل يجري من أو إلى تحت شيء. لاحظ دائما أن الأحرف الصوتية المرافقة للسابقة ط والسابقات الأخرى في الأمثلة السابقة هي بمثابة حركات تتغير حسب زمن الفعل، وكذلك مع فعل ذو ضمير واحد أو اثنين. انظر إلى الأمثلة في الجدول التالي: سابقة، سابقة زائد فعل، سابقتين زائد فعل. طحا دخل تحت. قطعة ثغ نظر من تحت طاولة مثلا. طاحا حملوه تحت. قطعة خ أخرجوه من تحت. طي غفار أوقعه تحت. قطعة خرج من تحت. طي غف يوقعه تحت. قطعي غاف يوقعه تحت باتجاهي وأنا تحت. سابقات تدل على حدث تعود نتائجه إلى المنفذ، أو أنه حدث بفعل غير مؤثر خارجي، بمعنى نتيجة تأثير داخلي كالهرم، أو نتيجة أي خلل، نتيجة الظروف البيئية، أو نتيجة حدث لعلاقة تبادلية تشاركية بين جسمين كالاصطدام والحرب، وكالتحادث بين طرفين، أو تبادل شيء بين طرفين. وهذا النوع من السابقات له مجال واسع في اللغة الشركسية، وله الأشكال التالية: 1. السابقة زي، حدث تعود نتائجه إلى المنفذ. 2. السابقة زخ، حدث بفعل غير مؤثر خارجي، بمعنى نتيجة تأثير داخلي كالهرم، أو نتيجة أي خلل. 3. السابقة زرى، حدث علاقة تبادلية بين شيئين جسمين كالتصادم، الحرب، رؤية، أو لا زال كما. 4. السابقة زبقرة، زبقرة، تعطي معاني التفتت والتشتت والتبعثر. 5. السابقة زدا، حدث مصاحبة بشكل تشاركي. السابقة سابقة زائد الكلمة. زيت حج يغتسل. زخا زخفا تهاوى. زرى ثغوغخ رأوا بعضهم بعضا. زدق شآغخ تكلموا مع بعض. زبقرة يتفرقون. زبقرة تقو يتفتت كل الجسم معا وبشكل قطع. زبقرز يتفتت قطعة وراء قطعة. زبقرج يتفرق الجسم أو أي كتلة إلى قطع أو أجزاء. زبقرثث يتفتت ينهال الجسم، أي أصبح الجسم على شكل ذرات. السابقة شو حدث فيه عنف رغما عنه، فيه صعوبة. السابقة سابقة زائد الكلمة. شو خلداغ ركض رغما عنه إلى داخل شيء، ماء أو طين، أو إلى أي جسم غير قابل للعد. شوفاغ علق بشيء ما، إما مشكلة أو علق بشيء وسقط عليه. شواغ اصطدم بشيء،
جسم له شكل مذبب كالرمح مثلا. شواحغ، أخذوا منه عنوة أو ربحوا عليه في لعبة معينة. سابقات تدل على أن الحدث يتم من إلى مركز شيء. 1. السابقة وصرا، حدث معين إلى أو من خلال مركز شيء. 2. السابقة خرا، حدث اختراق شيء ليس بالضرورة من مركزه. السابقة سابقة زائد الكلمة. وصرا وصرج، يخترق من المركز تقريبا. خرا خرج، يخترق الشيء من أي نقطة ليس بالضرورة من المركز. السابقة أجا، حدث يدل على أعمال تقع من خلال تحت تصرفه. السابقة سابقة زائد الكلمة. أجا أجفاغ، وقع بين يديه. أججغ، تفلت من بين يديه من تحت تصرفه، سلطته، سطوته. أجزغ، وقع من بين يديه. أجواغ، ضرب بين يديه. أجيوتغ، أوقعه ضربا من بين يديه. أجيغزغ، أوقعه بأسلوب ما من بين يديه. أجناغ، استقر بين يديه. أجحاغ، أصبح بين يديه. أجيخغ، أخذ من بين يديه. أجلتغ، تخلص فجأة من بين يديه بسرعة. أجتثغ، تخلص، انزلق من بين يديه بسرعة. لواحق الأفعال شقن جوخر. إضافة إلى اللواحق التي أوردناها سابقا، توجد لواحق أخرى تؤدي إلى اشتقاق أفعال جديدة تعطي معاني مختلفة. مساهمة اللواحق في تشكيل الأفعال أقل من مساهمة السوابق، وإليك نماذج لهذه اللواحق. 1. اللاحقة غاي، تعطي معنى صعوبة بالغة في تنفيذ الحدث. الأفعال التي تتصل بها هذه اللاحقة تكون أفعالا لازمة. الصعود إلى الجبل العالي صعب للغاية. تشابلاغم دقوياغواي. كتابته صعبة للغاية. كواي. 2. اللاحقة ور، تعطي معنى سهولة في تنفيذ الحدث. الأفعال التي تتصل بها هذه اللاحقة تكون أفعالا لازمة. سهل المضغ وتسأوار، سهل الصعود دقوياغور. 3. اللاحقة خ، تشير إلى أن الحدث قد تم بشكل مؤكد. 1. وتأتي بعد أداة الزمن الماضي للفعل. غ، لقد قال بشكل مؤكد. وغاخ، لقد ذهب بشكل مؤكد. وغاخ. 2. وتأتي قبل أداة الزمن المستقبل للفعل. شت، لا بد أنه سيأتي بشكل قطعي. قوخشت. 3. وعندما تأتي مع الأفعال في حالة النفي تشير إلى النفي البات للحدث، وتأتي قبل أداة النفي. لم يذهب بشكل قطعي. وغاخب، لم يقل له قطعا. وغاخب. 4. اللاحقة ب، وتدل على أن الفعل قد حدث بشكل مؤكد وقطعي أو لا بد من حدوثه، وتأتي قبل أداة تصريف الزمن للفعل في جميع حالاته: المضارع، الماضي، المستقبل. لقد ذهب بشكل مؤكد. وباغ، كان سيذهب بشكل مؤكد. وباشتغا، كان سيذهب بشكل مؤكد ولفترة. وباشتغاغ،
سيذهب بشكل مؤكد وبشت أو وبن، وهما صيغتان للزمن المستقبل البسيط. 5. اللاحقة جو تشير إلى أن الحدث يكون ضمن فترة زمنية محددة، وفي أغلب الأحيان تكون مع الأفعال في صيغة النفي. قف قليلا، شتق، توقف قليلا، قوصق. في حالة النفي لم يعطه بعد، ريتغاغوب، لم يقله بعد، واغاغوب. 6. اللاحقة خو تشير إلى أن ما حدث من خلال جذر الكلمة فيه خلل معين يحتاج إلى تحسين في الأداء. ظن أنه رآه لكنه أخطأ، لقد اشتبه. الثغوص أصؤغ أو خوقاغ بسخوغا. 7. اللاحقة يا تشير إلى رغبة وأمنية أن لو حدث الفعل، ليته ذهب، وغيما، ليته لو كان يذهب، كشت غيما. 8. اللاحقة ش تشير إلى أن الحدث الفعل قد تجاوز كثيرا مما هو مطلوب. رمى أبعد كثيرا مما يجب. بليتزشاغ زاد عن الحد كثيرا، تصرفا أو كلاما. بليفشاغ. 9. اللاحقة و تشير إلى أن الحدث الفعل قد تجاوز قليلا مما يجب. رمى أبعد قليلا مما يجب. بليتزواغ زاد عن الحد قليلا، تصرفا أو كلاما. بليفواغ. 10. اللاحقة ج هذه اللاحقة تعطي معنى التكرار أو عمل نهائي، أو أنها تشير إلى الجزء الأخير للحدث. ألف التكرار، وتفيد هذه اللاحقة أيضا إلى حدث يتكرر. مثلا آلة تعمل ذهابا وجيئة، ماكوا ققوج. حالة أخرى، مرت سيارة أو شخص ونحن ننتظر مروره عائدا ثم عاد، فنقول بلج جغ، أي أن هذه العملية تتكرر، ربما مرة في اليوم أو مرتان أو أكثر. ب. أي عمل يكون عادة مؤلفا من عدة خطوات، واللاحقة ج تتصل مع الخطوة أو الجزء الأخير للحدث. مثلا طالب يدرس خارج البلد ويعود مرات عديدة خلال الدراسة، ونقول ققواغ أي جاء. أما إذا أنهى دراسته وعاد بشكل نهائي نقول ققوجغ. مثال آخر، تشياغ نام، ولا ندري في أي وقت، وغالبا ستتبعه فترة استيقاظ خلال اليوم. أما إذا أردنا أن نقول أنه عاد إلى فراشه في آخر الليل كي ينام فنقول تشياجغ. وجدت ما كنت أبحث عنه أخيرا، سزلخشتغر قزغتجغ. وأخيرا ضحك، قدحشجغ. وأخيرا نظر، فتح عينيه، قبلجغ. أمثلة أخرى، قامت طائرة بمهمة معينة، عندما تعود وتهبط نستخدم اللاحقة ج مع كلمة الهبوط. هبطت، عادت الطائرة. ببلر قد السجغ. أما إذا هبطت إحدى الطائرات في إحدى رحلاتها نقول ببلر قد الصغ. ذهب الولد لشراء حاجة معينة ثم عاد، عملية شراء. اشترى الولد وعاد. جالم قشفي قغزجغ. يأتي العامل، ربما لأول مرة، لجاكور ققوة. يرجع العامل، ربما كان يعمل عندنا وذهب مؤقتا والآن يعود، لجاكور ققوج. وانظر إلى المثالين التاليين.
1. الذي كنت أبحث عنه وجدته. سزلقرر قزوته. 2. الذي كنت أبحث عنه وجدته أخيرا. سزلقرر قزوة الجغ. ما الفرق بين المثالين 1 و 2؟ الأول يمثل شيئا وجدته لأول مرة، فقط أتكلم عن عملية الإيجاد وليس لي علاقة بعملية الضياع متى وكيف. أما الثاني يمثل شيئا كنت رأيته سابقا أو أضعته ثم وجدته، أي أنني أعيش حلقات العملية برمتها، الضياع والبحث والإيجاد، ولا يهم الزمن بين الضياع والإيجاد. طريقة كتابة اللاحقتين ح مع الفعل. عندما تكون نهاية الفعل في حالة الزمن الحاضر أحد الحرفين ح يكتب بعدها الحرف الصوتي يربط شعره جيدا. اشحت زجيب خحا. تتكاثف الأشجار. تشغخر زخجحاخ. تشبك تخلط الرياح الحبال ببعضها. جبغم شاب سكر زكي غزحا. تتداخل الغيوم. وشاب شكر زخحا. يركب السيارة. كم يتصحى. يركض الطفل عند حافة البركة. تشلزكم بسغنم قشيت شحا. يخلط زكي غحا. يستطلع في داخل الشيء. يبلحا. يدور قيقوحا. يزحف إلى داخل شيء عنوة. يبصحا. يتناقله زريحا. يركبهما على بعض. زصغحا. يتكلم مبشأ. يصبر يشأ. يمد يده عليه ياء. وعندما يكون الفعل في الزمن الماضي تكون اللاحقة على شكل حا سخن ارتفعت حرارته. زجبلحاغ ضرب حوله. زيوحاغ ركض حوله. تيتشحاغ ربطه على. تريبخحاغ ركب على. تيتسحاغ تكلم. جشآغ صبر. يشآغ مد يده عليه لمسه. يآغ. في حال صيغة سؤال هل يتجول؟ قيقحا. هل يبحث؟ قيبلحا. هل يتألم؟ مجوآ. هل يتكلم؟ مجشآ. أفعال مركبة شأنزخلخر. نذكر هنا 6 حالات تتشكل فيها أفعال جديدة عن طريق تركيب أكثر من جذر أو على مصطلحات مؤلفة من كلمتين بينهما إشارة العارضة شحطة. 1. فعل جديد يتشكل عندما يدخل جذر الفعل الجديد بين الفعل والسابقة الدالة إلى مكان حدوث الفعل، وذلك باستخدام النموذجين التاليين: يجغ خرج، يحاغ دخل. الجدول التالي يشير إلى بعض النماذج من الأفعال الجديدة الناشئة من الدمج بين الفعل والسابقة للنموذجين التاليين: يجغ خرج ويحاغ دخل. جذر فعل جديد: كلمة زائد سابقة. الكلمة المركبة معنى الكلمة الجديدة. بب يجغ يببجغ. طار من داخل الشيء غرفة، كأس، بئر إلى خارجه. قخببجغ. طار من داخل الشيء مادة غير قابلة للعد كالحشائش، أحجار، ماء إلى خارجه. قتيببجغ. طار من على فوق شيء. طار من فوق السطح. جذر فعل جديد: كلمة زائد سابقة. الكلمة المركبة معنى الكلمة الجديدة. كلا يحاغ
يبلحاغ نظر إلى داخل شيء بتمعن وهو يبحث عن شيء، مثلا داخل غرفة. زيبلحاغ نظر حوله بتمعن. بصا يحاغ يبصحاغ زحف إلى داخل شيء. خبصحجغ عاد وزحف إلى داخل شيء، الماء، صخور، شيء غير قابل للعد. طس يحاغ يتصحاغ جلس في داخل شيء، جحر، حفرة، غرفة. يتصحجغ عاد وجلس في داخل الشيء. جذر فعل جديد، كلمة زائد سابقة، الكلمة المركبة، معنى الكلمة الجديدة. بلا يحاغ يبلحاغ نظر بتمعن زائد داخل شيء. يشط يحاغ ريشة أحاغ معسه في داخل شيء. هجغ ريشغ ريشجغ صب الماء من الداخل إلى الخارج. اقتلع شيء ثابت في الأرض كالشجرة، عمود. يجغ يوجغ ضرب من داخل شيء. يحاغ يوحاغ ضرب إلى داخل شيء. يجغ يججغ نادى من داخل شيء. ويمكن اشتقاق أفعال أخرى كثيرة باتصال جذر أفعال جديدة، وكذلك باستخدام سابقات أخرى مختلفة مع النموذجين يجغ خرج، يحاغ دخل، وذلك بعد استبدال الحرف ي بأحرف سابقات أخرى كما ورد في الجدول. أمثلة عن النموذج جغ. هذه اللاحقة تشير إلى معاني الافتراق والابتعاد والانتهاء والإضمحلال والزوال، معاني نحو النهاية. قبيججغ قخببجغ ريقوجغ زهيفجغ زبيججغ ريثججغ صحرببجغ قتيببجغ. لاحظ أن هذه الأفعال في صيغة الماضي، ويمكن صياغتها في الأزمنة الأخرى بحذف إشارة الماضي غ. أمثلة على ذلك: 1 في صيغة الحاضر: يتش ختش دتش ريشتش صوتش ريوتش بيبخيتش غويشخيتش تريتخيتش. 2 في صيغة المستقبل: يتششت ختششت دتششت ريشتشت. عن النموذج ح: خربه زئغ حاغ، أمعن النظر حوله زبيبل حاغ، معسه في الداخل ريشة حاغ، أوصلهما ببعض زبيغ حاغ. عاد وزحف إلى داخل شيء: الماء، صخور، شيء غير قابل للعد. خبصحجغ. عن الحرفين ح ش: الحرف ح ضمن الكلمة يفيد الجهد في التنفيذ، أو أن تأثير الحدث يلامس جميع أجزاء محيط الحدث، بينما الحرف ش يحمل معاني الانفلات والابتعاد والانتهاء والزوال والتخلص. عمل الحرف ح: عمل الحرف ش: يدخل إلى بيت، جحر. يحى يخرج، يج يدخل إلى داخل شق، قرية، مدينة. دحى يخرج من داخل شق، قرية، مدينة. دج يقترب من أمام شيء. وحى يبتعد من أمام شيء. وج يدخل إلى وسط غير قابل للعد، مثلا ماء، تراب. خحى يخرج من وسط غير قابل للعد، مثلا ماء. ينقص. خج
يقترب من جانب شيء قواحا، يبتعد من جانب شيء قوتش، يذهب إلى فوق تيحا، يغادر من فوق تيج. أمثلة عن عمل لاحقة خزوجر، زال الألم، تخلص من الألم. هيججر، غسل منه بقعة. ريججر، اقتلع شيء واقف شجرة، أو دلق شيء من خارج مثلا الغرفة. شحبرجر، مر من فوق شيء. تريغجر، أزال من فوق شيء. خغصجر، جف جزء من. خببجر، طار من داخل شيء واسع كالماء، العشب، الأشجار، أي غير قابل للعد. خستجر، احترقت بقعة من شيء. 2. أفعال جديدة تتشكل عندما يدخل جذر اسم بين السابقة يا والفعل. اسم: فعل ضربه زائد سابقة. الكلمة المركبة: فعل زائد اسم زائد سابقة. معنى الكلمة الجديدة: جب، خلف. يواغ، يجب واغ، ضربه من الخلف بشكل جانبي. شحصوة، جلد الرأس. يواغ، يشحص واغ، ضربه على رأسه بشكل سطحي. ثلاثة، مقدمة القدم. يواغ، يثبواغ، تعثر بقدمه. باسة، باكر. يواغ، يبسواغ، بكر. جو، قلب. يواغ، يقواغ، ضره، نكده. ناتأ، جبين. يواغ، ينتأواغ، اصطدم به بجبينه. نجا، بالعين. يواغ، ينجواغ، غمزه. 3. أفعال جديدة تتشكل عندما يتكرر جذر أو جزء من جذر الفعل. 1. عندما يتكرر الجذر، وهذا النوع من الفعل غالبا يستخدم في الزمن الحاضر. متشتش، ما تش، يقشعر. مقاق، ما قاق، يصيح الدجاج. مواو، ما واو، يرعد. مبجبج، ما بج، يؤلم حرقا. مثاثة، ما ثاثة، ينهال. متاثة، ما تاثة، يشتم. 2. أفعال جديدة عندما يتكرر الجزء الأخير من جذر الفعل والناتج كلمة ذات بنية واحدة. ما أبجاج، ما أبجاج، بطيء العمل، عسير في العمل. مجزز، ما جزز، يرتجف. 3. أفعال على شكل اقتران فعلين متعاكسين في المعنى، وتوضع بين الكلمتين إشارة العارضة شحطة. ومثل هذه المصطلحات كثيرة في اللغة الشركسية، وهي تقابل السجع والطباق إلى حد ما في اللغة العربية. قس قمس، قد يصل وقد لا يصل. ققون قمقون، قد يأتي وقد لا يأتي، بين. وجي، قال وكرر القول. يبلجي، نظر إليه وأعاد النظر. 4. أفعال مؤلفة من اندماج كلمتين لهما معاني متقاربة، وهي تقابل السجع والطباق إلى حد ما في العربية، وإنما لا توضع أي أداة بين الكلمتين. ما أدخل، ما أدخل، يبحث بيديه ورجليه، يستجدي.
مغمتم ما غمتم يتكلم بأصوات غير مفهومة، منزعج. مأوثاوة ما أو ثاوة يتحرك بيديه ورجليه حركة عشوائية. اسم الفاعل واسم المفعول: شقت شقغات سمرة. اسم الفاعل اسم مشتق يدل على الحدث ومن قام به، فاعله، في الوقت نفسه. أما اسم المفعول اسم مشتق أيضا ويدل على الحدث وعلى الذي وقع عليه الفعل، ويتم تصريف اسم الفاعل المفعول حسب الحالات الاسمية كالأسماء: قرم، قرر، هتخرر، هتخرم. كما يتم تصريف اسم الفاعل المفعول مثل الأفعال حسب الأزمنة والضمائر الشخصية، وحسب الأعداد جمع ومفرد. يلعب اسم الفاعل المفعول في الجمل دور الفاعل أو المفعول، أو يكون بشكل فعل تام. أمثلة على دور اسم الفاعل المفعول في الجمل وضمن الحالات الاسمية: تيقوى اسم مفعول: يصل المقول وينبت المزروع. هاورر قس عاشرر قج. اسم فاعل: وصل القائل ولا يصل الفاعل. زؤاغر قسغ، زشآغر قسرب. وجر اسم فاعل: القائم الحاضر أولا يولد له حصان ذكر. هابو تجرم شجخ فالف. اسم مفعول: سأقرأ المكتوب أولا. هابو وتخرمس قيجشت. مثال الكلمة المرافقة: اسم فاعل: وصل الشاب المنطلق أولا. ناحبو يجغجالر، هابو قسجغ. اسم مفعول: اشتريت الكتاب المكتوب أولا. ناحبو هاتشغت خسر قسشفغ. ملاحظة هامة: هناك فرق في صيغة اسم الفاعل واسم المفعول بين الفعل اللازم والفعل المتعدي. كيفية صياغة اسم الفاعل: يتم اشتقاق اسم الفاعل من الأفعال الحقيقية القياسية بإضافة اللاحقة ر. أما في الأفعال ذات البنية المترابطة، وتعرف أيضا بالأفعال غير القياسية، فيتم فيها تحديد اسم الفاعل فقط بإضافة اللاحقة ر كأداة تمييز لاسم الفاعل. جدول لاشتقاق اسم الفاعل من الأفعال الحقيقية: سكوترش أنخر. الفعل اسم الفاعل: قبب يطير باتجاهي. قببرر. خيدزة يرمي إلى داخل شيء غير قابل للعد، ماء مثلا. خيدزرر. خبثة ينظر إلى شيء غير قابل للعد، ماء مثلا. خبثرر. دج يخرج من داخل شيء محصور، أو بيت، قرية، مدينة، شق. دجرر. جدول لاشتقاق اسم الفاعل من الأفعال سمكوترش أنخر. الصيغة التي لا يظهر فيها الزمن بشكل واضح: الفعل الناقص غير القياسي اسم الفاعل: شس جالس، شسر. شت واقف، شتر. شل نائم، شتر. تيت واقف على، تيتر. خس جالس في، خسر. قس جالس خلف، قسر. قط واقف خلف، قطر. ز الصبخية أصصاغر حمزة تار. حمزة ز أصصاغر الصبخار. واحد
الهامس في أذن أخته هو حمزة. المهموسة من قبل حمزة هي أخته. طو تيغنا قواجم يسنمجا يعني قوقوغا خري آتيقواغا خري تتيجالخ. 2. أولادنا هم المنافسون والغالبون في السباحة على أولاد القرية الجارة. ش تيجالخر زنقوقوغا خري زتيقواغا خري تيغنا قواجم يساق وخرار. 3. المغلوبون والمنافسون من قبل أولادنا هم سباحو أولاد القرية المجاورة. مزيد من الأمثلة لطريقة تشكل اسم الفاعل والمفعول. 1. الولد المفكر اسم فاعل. جالو قبص السرر. 2. الولد المفكر بالنجوم اسم فاعل. جالو زاغما يا قبص السرر. 3. النجوم التي يفكر بها الولد اسم مفعول. ش زاغوخو جالر زقبص السرر. طريقة صياغة اسم الفاعل حسب أزمنة الأفعال. أداة تحديد اسم الفاعل اللاحقة ر تتصل مع الفعل في الزمن الحاضر فقط، أما مع باقي الأزمنة الماضي والمستقبل فيتم الحصول على صيغة اسم الفاعل بإضافة اللاحقة ر فقط، وتكون هي أداة اسم فاعل. جدول يبين اشتقاق اسم الفاعل حسب أزمنة الأفعال. لاحظ الحرف ر الأخير في أسماء الفاعل وفي جميع الأزمنة يتضمن معنى للتعريف. الزمن، الفعل، اسم الفاعل. الحاضر مقصوة يفرح، قصورر قخيشج يخرج ينقذ، قخيشجرر ققوة يأتي، ققورر. الماضي قصآغ فرحة، قصآغر. قخيشجغ أخرجه أنقذه، قخيشجغر. شخاغ أكل، شخاغر. المستقبل قوشت سيذهب، قوشتر. ققش أشت سيتكلم، ققش أشتر. مزيد من الأمثلة. اسم الفاعل المفعول نوع الاسم. وزلآ برر الذي تمد يدك إليه اسم مفعول. دبباغر الذي طار إلى داخل اسم فاعل. قزوغر الذي لمع اسم فاعل. زسترر الذي أعطيه اسم مفعول. تقز شخوغار الذي ولدنا فيه اسم مفعول. زرد قغار كيف ذاب آلية الذوبان اسم مفعول. قز شبصرم المكان الذي يزحف فيه اسم مفعول. زش أصاصرم المكان الذي يهمس فيه اسم مفعول. زرشيبسرر آلية الشروق في المكان، المكان الذي يشرق فيه اسم مفعول. قزرديخرر كيف يخرجه من داخل شيء، آلية إخراجه للشيء من داخل اسم مفعول. صياغة اسم الفاعل اسم المفعول حسب الحالات الاسمية وحسب الأعداد. شقد سمرة، شقغات سمرة، شقب خمجة، هجيب شاغة خمجة، زرزخوج خرر. جدول تصريف اسم الفاعل المفعول في حالة المفرد مع الفعل يكتب. الحالات الاسمية: اسم الفاعل الكاتب، اسم الفاعل الكاتب، اسم المفعول. تسايو أشقبق تخرر زتخرر
اتخرر وجر صبق تخرم زتخرم اتخرم لج صبق تخرمجة زتخرمجة اتخرمجة غونف صبق تخرو زتخو اتخو. جدول تصريف اسم الفاعل المفعول في حالة الجمع. الحالات الاسمية: اسم الفاعل الكاتب، اسم المفعول المكتوب، اسم الفاعل الكاتب. سيأوش أبق تخخرر هتخخرر زتخخرر وجرس أبق تخخرم هتخخرم زتخخرم لجس أبق تخخرمجة هتخخرمجة زتخخرمجة غونفس أبق تخخو هتخخو زتخخو. صياغة أسماء الفاعل المفعول حسب الأزمنة والضمائر الشخصية: شتسمرة شتغاتسمرة واختخمجة هجي شحخمجة زرزخوج خرر. جدول يبين الاشتقاق حسب الأزمنة مع الفعل يذهب. الزمن: اسم فاعل اسم مفعول. الحاضر: الحاضر قرر هقرر. الماضي: الماضي البسيط قاغر هقغر. الماضي التام قغاغر هقغاغر. ماضي تام مستمر قشتغر هقشتغر. المستقبل: المستقبل قشتر هقشتر. المشتق من الفعل اللازم ذو الضمير الواحد لا يمكن تصريفه بواسطة الضمائر المتصلة مثل شرر ورر. جدول تصريف الأسماء حسب الضمائر الشخصية المتصلة: فعل متعدي، صيغة المفرد، صيغة الجمع. سستخرر تتخرر وبتخرر ششتخرر هاشتخرر هخماتخرر سسزتخرر تتزتخرر ووزتخرر ششزتخرر هارزتخرر هاخرزتخرر. جدول تصريف اسم الفاعل واسم المفعول من فعل اللازم: الفعل اسم الفاعل اسم المفعول اسم مفعول. قواغ ذهب قواغر زر قواغر. شاغ ركض شاغر زر شاغر. شخبصغ تبسم شخبصغر زر شخبصغر. يبلغ نظر يبلغر زبلغر زريبلغر. يجاغ قرأ يجاغر زجاغر زريجاغر. ذهابه باكرا كان جيدا بالنسبة له. جوزر قواغر يجرجن حش. مشاهدته كانت للبيت وليست للشجرة. زبلغر ونرعرناح تشغراب. أعطني الكتب المقروءة. تخلو زجاغكر قستخ. لا أدري كيفية وصول ذلك الذاهب. هاقواغر زرنسغش إجر سأرب. جدول تصريف اسم الفاعل واسم المفعول من الفعل المتعدي: قزتيجرش أنر قتيجرش أنتسمرة شغات سمرة. الفعل اسم الفاعل اسم المفعول اسم المفعول. هتخغ كتبه زتخغر هتخغر زريتخغر. هشخغ أكله
زشخغر اشخغر زريشخغر افغ قاده زفغر افغر زريفغر الجغ قرأه زجغر الجغر زريجغر احغ حمله أخذه زحغر احغر زريحغر اتزغ قذفه زدزغر اتزغر زريتزغر فاعل الخير ينتظره الخير شؤزش أرم شؤفشل فاعل الخير للناس يقدره الناس صف مشوى فزش أرر صف ما غاشوى حافر الذي يحفر الحفرة يقع فيها ماش زترم ماش يفج كاتب القصة أخي تخلر زتخغر ش المأكول هي التفاحة وغير المأكول هي الإجاصة اشخغر مأرس همشخغر قج كتبه بالقلم الأحمر زريتخغر برتشبشجرار كان جيدا لأنه كتب القصة المروية قوتغبش أسر زريتخغر شأخوغا اسم الفاعل المفعول مسبوقا بالنفي شأتسمرة شأغاتسمرة يامدن غشاش تتم صياغة النفي لاسم الفاعل المفعول بالأداة م كسابقة وتتصل مباشرة مع الجذر الذي لا يكون ذاهبا بسرعة سنوقفه بسنجو مقورر قد غوتششت أقلقني لعدم السماح له بالمجيء قزريم غاقورر سجاغ وخوغا هذا هو الولد غير الناظر ما رجالو مبلرر غير الكاتب فليرفع يده متخرم أقرأت عدم إرساله ليس جيدا أبدا قزريم غاقورر زجي دواب آلمنا عدم رؤيته له في القرية قاجم قزرشيم ثغور قين قد شخو الكلاب التي لم تكن غالقي أفواهها لم تعد تنبح حظوا زجزتي زمل حشت غكري حقج هرب ملاحظة لاحظ الفرق بين أسماء الفاعل والمفعول المشتقة من أفعال المتعدي واللازم كما يمكن اشتقاق صيغتين لاسم المفعول في معظم الأفعال وفي الحالتين متعدي لازم ملاحظة الفرق الأساسي بين اسم الفاعل واسم المفعول هو أن الأول اسم الفاعل يؤدي معنى صيغة المبني للمعلوم بينما اسم المفعول يؤدي معنى صيغة المبني للمجهول أنواع اسم المفعول ويمكن تمييز 4 أنواع كالتالي يرجى النظر إلى الجدول أعلاه التي وردت فيها أمثلة 1 حسب الفعل اللازم يمكن تحديد نوعين عن طريق السابقتين زر 2 حسب الفعل المتعدي يمكن تحديد نوعين عن طريق السابقتين زري الحال شبقر الحال هو فعل له ميزة الفعل والظرف الكلمات المرتبطة مع الحال تلفظ كالاسم أو الظرف صيغة السؤال المتشكلة للحال تشبه الصيغة التي توضع للأفعال تتم صياغة الكلمات المرتبطة مع الحال صاحب الحال على نفس طريقة المرتبطة مع الفعل دبقر غلاغ دهن الحائط سد غلاغر ماذا دهن؟ دبقر الحائط دبقر غالز بينما هو يدهن الحائط سد غالشتغر ماذا كان يدهن؟ دبقر الحائط
صيغتا الحال في الجملة: يقف الولد مبتسما، جالرش هبتسو شت. يروي الولد القصة وهو يبتسم، جالرش هبتزا بشقصر قيواتا. يتم تصريف الحال كالفعل حسب الضمائر والأزمنة. كيفية تشكل الحال: شبقكر غبصغا زرخ كرر. تشتق الحال من الأفعال اللازمة والمتعدية، وذلك باتصالها باللاحقات التالية: ز، و، هاو. وكما تأتي أحيانا في الجمل بعض الكلمات المترافقة، كلمات ربط مع الحال، كمثال: بينما يعمل، لا جبهته، بينما يقرأ، يجبهة ذا. في هذه الحالة تتصل اللاحقة مع الكلمة المترافقة للحال، كما هو مبين في المثالين أعلاه. تصريف الحال: شبقكر زرزخوج خرر. يمكن تصريف الحال حسب الضمائر والأزمنة والأعداد، الإفراد والجمع. التصريف حسب الضمائر والأزمنة: حالة الإفراد زبشاغر، الفعل لازم، الفعل متعدي، مع اللاحقة أو، مع اللاحقة ز، مع اللاحقة أو، مع اللاحقة ز. المتكلم: استخو، استخزا، استخو، استخزا. المخاطب: وتخو، وتخزا، تخو، تخزا. الغائب المفرد: تخو، تخزا، تخو، اتخزا. حالة الجمع: ببشاغر، الفعل لازم، الفعل متعدي، مع اللاحقة أو، مع اللاحقة ز، مع اللاحقة أو، مع اللاحقة ز. المتكلم: تتخو، تتخزا، تتخو، تخزا. المخاطب: شتخو، شتخزا، شتخو، شتخزا. الغائب الجمع: تخخو، تخخزا، تخخو، هاتخزا. اللاحقة ز تشير إلى أن الحال في وضع الزمن الحاضر، بينما اللاحقة أو و تشير إلى أن الحال يمكن أن يكون في وضع جميع الأزمنة. رأيت الأبقار تمر من أمام البيت، شمخر ونمجب لجخزا سلغوغاخ. رجعت والأمطار تهطل، واشخر قيش خزا سقق وجغ. رأيت السماء تبرق، مبرقة، وشرق خبجة سلغوغ. دعني أعود وأنت جالس وتدرس، ويجو شسوس قغقوج. أمضيت طوال اليوم وأنت تقرأ بشكل مستمر، نيبرينر ويجزبتو بحغا. تمضي الأيام وأنت واقف منتظر، ويجو شتزا مع فكر بلج. أعتقد أنك كنت قد أتيت البارحة، تواسو قغاغو سقوغا. هذا ما قلته لك أني كنت قد اشتريته. قشف غاغو قوسواغر مار. ألم تقل لي أنك ستكتب؟ وتخشت وقسب واغبا. كنت قد قلت لي أنك تستطيع العناية به. وفساق صنا وقسب وغاغ. يمكن أن ترد الحال بصيغتيها معا. أمثلة على ذلك: رأيته قد بدأ بالذهاب، يجاغو كوزس لغو. انقضى النهار وهو جالس يغني، وردقي أو شسز مع فرقواغ. صيغة النفي للحال: مدن غزي أشقبقخر. السابقة م مع الحال تعطي معنى النفي. سيمجزة، تمكوزة، تمكو، تدمسو، زكي مخزة، أموخزة، فيمجزة.
زيمفابو هامتخوشسخزة. عندما تأتي كلمتي حال بصيغتين مختلفتين معا مع اتصال أداة النفي. بينما هم جالسون ولا يكتبون هامتخوشسخزة. بينما هو منتظر ولا يصعد دمقوايا ويجرزة. طريقة كتابة الحال شبقخم ياتخج. في اللغة الشركسية توجد مصطلحات كثيرة لصيغة الحال. 1. مصطلحات يأتي جذري فعلين بصيغة الحال لهما نفس المعنى تقريبا وتوضع بينهما إشارة العارضة. تيوو تيبشو، غو بحو، قاشو جوو، تشيو كوو. 2. مصطلحات يتكرر فيها الفعل بصيغة الحال وتوضع بينهما إشارة العارضة. تشيو تشيو، تشزا تشزا، كوو كوو. 3. في حالة الأفعال المترافقة المكررة والمنتهية باللاحقات التالية ما، ز، ي، أو لا توضع بينهما إشارة العارضة. قوم قوزا، تشم تشزا، يوم يوم زراء مزراء تجو شوزية سكويت وشعاغ. زم باي يلصاغ عدرم بوت. يجكي قومك وخزا مزركم خحاغخ. تشغطاغ ورم زشاغب سفنة وشتسغخ. بلخما بزو شرцقور مبجة تلاتش وتسم خس. زيأتو ببجن لجرب. بزوانزر مقوءة يشرцق. نابغم رغتسحج شويو. الظرف صناثر. الظرف يدل على كيفية وزمان ومكان وقوع الفعل، ويستدل عليه بصيغ الأسئلة التالية: سدوشتو كيف الحال؟ سديغوا متى؟ سدفديزو كم هو؟ سدباية لماذا؟ سدمقخجو مما ينتج. تصنيف أنواع الظروف صنالتكر كوباو زرق وشغخر. أنواع الظروف: شكل السؤال حسب الظرف. أمثلة: ظرف الحال خرم يسقج صنالر. سدوشتو تاوشتو، دغو ديو، ينو، ثصو، تشفو، سنجو، زازو، مجماجو، زجم، مو، تاو. ظرف المكان تبقى ناثر. تدا، مش، عاش، عاش حاجة، جاب غمجة، سمقمجة، مدة، مو، تشججة، مودة، عدة. ظرف الزمان وقت ناثر. سديغة، تواسة، نيبة، مغة، جمافم، تشحصحة، باسو، جاسو، مج، مبزحة، ميلسم، غريقوة، نيوش، مافم، تشدجم، نشبة، زمافة، ج، اوز، بمسو، نحبم، عشغم، جاشغم، جدد، زاغرة يتآنى. ظرف الكمية والكتل: باغر، شابخر، قزرجرش ناثر. تحبسو، سدفديزو، ب، ماجة، آبرو، بو، ماجو، برة، مازرة. باشا، مجاشة. ظرف الاستفهامية والنية: قزخجر مراد ناثر. سد باية، سدم قخجو، سداب أمة، نوزم، عشباية، هسقو، قبزغو. صياغة الظروف:
شنالكر غبسغة زرخ كرر. 1. يمكن أن تشتق ظروف من الصفات بإضافة اللواحق التالية: و، هاو، وو، ين، ينو، دغو، دغوو، داخ، داخو. تصاغ ظروف الحال بإضافة اللاحقة و، هاو، وو إلى الصفات، وهذا النوع من الظروف يكون جوابا للسؤال تاوشتو. يكتب يعقوب بشكل جميل: يعقوب داخو ماتخ، حيث صيغة الصفة قريبة من صيغة الاسم. وعندما تتصل اللاحقتان هاو، وو، فإن الظرف يكون له علاقة بإخبار حالة الفعل. أما الظرف الذي يمكن إظهاره عن طريق السؤال سدفد يكون في حالة لج، وهي من الحالات الاسمية الأربعة. كمثال: داخو جنابخ بشاشم قشفغ، اشترت الفتاة قماش وهي جميلة. الظروف المشتقة من الصفات والتي لها اللاحقات هاو، وو، يمكن أن تلعب دور المقارنة المفاضلة. كمثال: مادينة ناحي مراد ناح داخو ماتخ، مراد يكتب بشكل أجمل من مدينة. 2. ظرف الزمان ويشتق من الأسماء الممثلة لأجزاء من أوقات السنة واليوم، ويمكن للاسم وهو في حالة النكرة أن يكون له معنى ظرف. كمثال: مبشحة هذا المساء، تغبشحة مساء الأمس، بشحشحة المساء، نيبا اليوم، نجحبة هذا المساء، تشدج صباح، تواسة أمس، غريقوة العام الماضي، مغاتخة هذا الربيع، مبجحة هذا الخريف، متش هذا الشتاء، مغى هذا العام. وعندما يصاغ ظرف الزمان من الأسماء يكون في حالتي وجر، لج. أمثلة على ذلك: بشحشحم المساء، بشدجم صباح، مافم اليوم، ميلسم هذه السنة، تشجأ بالركض، يقجأ كفاية، يراغج بصعوبة، بجحم في الخريف، جمافم في الشتاء، نفشاغم عند الفجر. 3. الظرف الذي يحدد الاتجاهات يتم اشتقاقه بإضافة اللاحقة د مع أسماء الإشارة: إلى هنا مد، إلى هناك مد، إلى هناك الأبعد غير محدد آد. 4. ويمكن أيضا أن تشتق ظروف من ضمائر أو أسماء الإشارة بإضافة أداة ش في الحالة الاسمية لج، ونحصل على الاتجاهات: إلى ذلك الاتجاه مدج، بهذا الاتجاه مدج، إلى الاتجاه الأبعد غير محدد هدج. 5. عندما يأتي الحال شتو مع ضمائر الإشارة يعطيان نوعين من الظروف: 1. حالة الكلمتان المترافقتان، كذلك يكون، مثل ذلك يكون، مرو شتو، هكذا يكون، مثل هذا يكون، مرو شتو، كذلك يكون، هرو شتو. 2. حالة الكلمتان المدمجتان، عندما تندمج الكلمة شتو مع ضمائر الإشارة نحصل على كلمة واحدة وتشير إلى نفس المعنى السابق: مروشتو، مرشتو، مروشتو، مرشتو، هروشتو، هرشتو.
عبارة الظرف مرة زغورم مؤلفة من مقطعين، ز وهو عدد واحد، وغورم أحد شيء، وهو ضمير غير معرف، وفي الحالة الاسمية وجر. الأعداد الدالة إلى ظرف تكون في حالة النكرة، ولها صيغتان، وإليك طريقة تشكلهما. 1. عندما يكون العدد في صيغة عدد المرات، ز مرة، ط مرتان، ش 3 مرات، ك 4 مرات، تف 5 مرات، خ 6 مرات. 2. عندما يكون في صيغة التتابع تضاف لها الدالة و، زو، طو، شو، بلو، تفو، خو. وعندما تكون الأعداد في صيغة التتابع يمكن اشتقاق الظرف منها بإضافة اللاحقة و. وإليك الأمثلة. أولا آبرو، ثانيا ياطونرو، ثالثا ياشنرو. الواقف الأول الذي يقف في الأول فليأتي إلى هنا. آبرو شتر مدجم قرب. يمكن لصيغة العدد التتابعي أن تكون في الحالة الاسمية الأداة لج، أي تضاف لها الأداة ش وتعطي معنى الظرف، عن طريق الأول آبرمجة، عن طريق الثاني ياطونرمجة، عن طريق الثالث ياشنرمجة. سنبدأ عن طريق الأول. آبرمجة قيجن. ابدأوا عن طريق الثالث ياشنرمجة قيج. طريقة كتابة الظروف. شنا لما ياتشج. 1. عندما يأتي ظرف ذو مقطع واحد مع أداة التفضيل ناح يكتبان معا ككلمة واحدة. انظر إلى فقرة تقطيع الكلمات. ناح قبحة جو، ناح الجو أبكر. ناح قبحة صو، ناح صو أكثر وجودا. ولكن عندما تكون كلمة الظرف مؤلفة من مقطعين أو أكثر فإن إشارة التفضيل تكتب منفصلة عن كلمة الظرف. أسرع ناح بسنجو، أنظف ناح قابزو. 2. مصطلحات ظروف مؤلفة من تكرار كلمتين لهما نفس الجذر، توضع إشارة العارضة بينهما. لطفا بلطف، دخ داخو، سريعا سريعا، بسنجة بسنجو، استعجالا باستعجال، شأخ شأخو، راحة براحة، قبسف قبسفو. 3. مصطلحات ظروف مؤلفة من تكرار كلمتين مختلفتين في المعنى توضع بينهما إشارة العارضة. ليس ببعيد وليس بقريب، متشجم بلاغو، بشكل قريب، أغوى بلاغو، سيمضي قليلا أو يمضي قليلا، بشأا ما جشأا، تساوي أولا وأخيرا. 4. الضميران م يكتبان بشكل متصل مع الظرف. مبتشدج هذا الصباح، مبجحة هذا الخريف، مبشحة هذا المساء، مغى هذا العام، مغاتخة هذا الربيع، آغم في ذلك العام، آسحتم في تلك الساعة، مسحتم في هذه الساعة، متششم في هذه الليلة، مغاتخم في هذا الربيع، متشم في هذا الشتاء، هاتششم في تلك الليلة. ولكن مع كلمة السنة تكتب السابقات بشكل منفصل. ميلسم. 5. العدد ز يكتب بشكل متصل كسابق مع ظرف المكان والزمان.
لاحظ عندما نقول في أحد الأيام، وهذا ينطبق على بقية الأمثلة، فإننا نقصد يوما أو تاريخا أو ليلة أو فصلا محددا ومعرفا وليس مجهول التاريخ والتوقيت. الكلمة، الظرف، تركيب الكلمة في جملة: زمافة، يوما ما، زمافة سقزاكوم وسلغوغ، عندما أتيت في يوم ما رأيتك، اليوم معين. زشش، ليلة ما، زشش سقزب فازم قوس أغاغبا. ألم أقل لك عندما التقيتك في إحدى الليالي الليل معين. زبشحة، أمسية ما، زبشحات الزفازم والشاغبة. ألم آخذك عندما التقينا في إحدى الأمسيات، الأمسية معينة. زبشدج، صبيحة ما، زبشدج تزدجج قوس وشت. سأقول لك إذا خرجنا في صباح أحد الأيام، الصباح معين. زغة، عاما ما، زغة ما تسكر قزقوم تاغونخو. في أحد الأعوام عندما أتى الجراد أصبنا بالبلاء، العام معين. زغاتخ، ربيعا ما، زغاتخ زاول نأب تزفيجر. نحن بحاجة إلى بضع فصول ربيع فقط، الربيع معين. زتصبأ، مكانا ما، زتصبأ زاق قد شجرر. الذي ينقصنا بعد مكان واحد فقط. 6. عندما يأتي العدد ز مع ظرف وتتبعه كلمة أحد تساوي جورة، فإن هذه الكلمات الثلاث تكتب منفصلة. لاحظ أن الظرف في هذه الحال غير محدد الزمن والتاريخ والمكان. تركيب الكلمات الثلاث: زمافة جورم في أحد الأيام، زتشش جورم في إحدى الليالي، زبشحة جورم في إحدى الأمسيات، زبشدج جورم في إحدى الصباحات، زغا جورم في أحد الأعوام، زغاتخ جورم في أحد الفصول الربيعية، زتصبو جورم في أحد الأمكنة. 7. هناك ظروفا تكتب مدمجة وهي مبينة في الجدول التالي: مغا قبحة رز قبحة غم، مغا رز غم في كل هذه السنة، في طول هذه السنة. ج قبحة دد جدد، الآن حالا. مج قبحة رز قبحة جم، مج رز جم في كل هذا الشتاء. ها قبحة شغم، ها شغم إذن. جا قبحة شغم، جا شغم حين ذاك. ج قبحة هاشتو، جاشتو هكذا. ب قبحة جاي، بجاي كثيرا. ب قبحة صاغ، بصاغ مضى كثيرا. ب قبحة صاغوا، بصاغوا منذ مدة بعيدة، منذ القدم. ب قبحة مصأو، بمصأو ليس بمدة بعيدة. ز قبحة مافة، زمافة يوما محدد التاريخ. ز قبحة جورم، زجورم أحدهم. ز قبحة زاولر، زاولر بضع مرات. قبحة سحتم، سحتم في تلك الساعة. صيغة النفي: مدن غازي أصنع ثخر. عندما ترد بعض الضمائر زي، تدا، تدجي، زجي في الجمل تصبح لها معاني ظرف نفي.
الجدول التالي يظهر أمثلة عن ذلك. الضمير تركيب الجملة زي هاواغم زي يسواغ قيشغب لم ينفعه شيئا مما قالوه زيجي زرزنا قوقرا أوفمجا نبغريط ما ياو زيجي زتي حاغب. لا يتفق الكلام الذي يتجادلان من أجله أبدا. تدجي زب بلحامي بلغشتب أينما نظرت حولك لن تراه أبدا. تدي واغجي بلغشتب أينما ذهبت لن تراه. الكلمات المساعدة أبأغ قش أخر. بشكل عام تتكون الجمل من أسماء وأفعال وضمائر وحروف، وتحتاج هذه الجمل عند تكوينها والوصل بينها إلى روابط حتى يكون التعبير عن الجملة بشكل صحيح، ولذا تتم الاستعانة بأدوات الربط لتحقيق التوازن بين الفقرات أو الجمل أو الدخول إلى موضوع أو فكرة جديدة أو غيرها من المهام الأخرى. ولا تتغير هذه الروابط من حيث الشكل، وليس لها دور إعرابي، وكما تستخدم في آخر الأسماء. ويمكن أن نميز تحت عنوان الكلمات المساعدة 3 مجموعات، وهي: 1. الكلمات الانتقالية، 2. كلمات الربط الأساسية، 3. الكلمات المرافقة. 1. الكلمات الانتقالية قشألك وخر، وهي نوع من أدوات الربط، وهذه الروابط لا تتغير وليس لها دور إعرابي، وكما تأتي في آخر الأسماء، وهي روابط مشتقة من كلمات أخرى. الروابط المشتقة من كلمات أخرى نمج قشأما قاتيج قشألك وخر. تقسم أدوات الروابط إلى مجموعتين: المجموعة الأولى، وتشمل الكلمات المشتقة التي لم تعد تحمل إشارة إلى معنى الكلمة التي اشتقت منها: دج، دي، دججة، بايا، بابجة، نوز، فشجة. جدول يظهر هذه الكلمات واستخداماتها ضمن الجمل. أدوات الربط: تركيب الجملة: دج عند، خمدج عند البحر، دي عند، خمدي عند البحر، دججة باتجاه، خمدجة باتجاه البحر، بايا لأجل، وخجنم بايا وسخن فاي لأجل أن تشفى عليك أن تأكل، بابجة لأجل، هاش بابجة وقمك لأجل بسبب ذلك لا تأتي، نوز سقزق ونوز قخجغب بعدما أتيت لم يحدث، فشجة لأجل، هاش فشجة سقب أجاغ لأجل ذلك التقيتك. المجموعة الثانية، وتشمل الكلمات التي تحمل معنى الكلمات التي اشتقت منها، وهي التي اشتقت من الأسماء والأفعال والظروف، وهذا جزء من تلك الكلمات: مشتقة من الأسماء، مشتقة من الأفعال، مشتقة من الظروف. اجب خلفه، نس عند، فديز كمثله بمقداره، بغو جانب، نسجة إلى حد عنده، هدجة من ذلك الاتجاه، جو مركز قلب، قس إلى حد هنا، هبجة من اتجاه الأمام، جوب مقدمة أمام، قسجة إلى حد هنا، يغنو بالقرب منه، قو خلف وراء، شش منه. مشتقة من الأسماء، مشتقة من الأفعال، مشتقة من الظروف. قوتس
مركز لب چ فوق ناتة جبهة باسحة أمام بص أعلى ب مقدمة أنف صغ تحت القاع صحة القمة رأس. وإليك أمثلة من جمل تظهر معاني هذه الكلمات مقارنة بالمعاني التي اشتقت منها. 1. مقارنة بين جملتين في حال كون الكلمة اسما وحين تكون بوضعية الروابط. بمعنى الاسم، بمعنى أداة الربط. ونمجب دغو قاغلاغ دهنوا البيت جيدا من الخلف. ونجبم دسخة شغسخق شجغ نبتت شجرة جوز كبيرة خلف البيت. شالم صغ بصاصم قابزة حجغ. غسلت البنت قاع السطل بشكل جيد. شلتصغم بخنبور قصيخغ أزالت الخشب من تحت السطل. 2. مقارنة بين جملتين في حال كون الكلمة فعلا وحين تكون بوضعية الروابط. بمعنى الفعل، بمعنى أداة الربط. تشانم بسنجو الناس صل بسرعة إلى الدكان. شحنس أوفس أقتغ تأخر في العمل حتى المساء. نيوش خاتم بسنجو قس صل غدا بسرعة إلى البستان. بتشأوبا مقسو غوغوس أغ عمل طريقا واصلا حتى مدخل البيت. طريقة كتابة الكلمات الانتقالية قشألك وما ياتخج يمكن كتابته بشكل منفرد. أمثلة: 1. الأنغر سادج قصفة شأبس زساغم ستيزيشن. 2. موسى شاقجبم جدجيجي ورامم تيحار. يمكن كتابة الكلمة عند متصلة مع الضمائر: سادج، وادج، دج، تادج، صادج، هادج، يادج. الروابط كثيرة ويمكن تصنيفها ضمن مجموعات، ويمكن لبعضها أن تأخذ معان مختلفة حسب موقعها من النص، وسنذكر هنا بعض هذه الروابط. 2. كلمات الربط الأساسي: زبخر، وهي تربط بين الجمل وكذلك بين الجمل وأجزاء الجمل، وهي كلمات لا تتغير، وهي ليست من العناصر الأساسية في الجملة. ومن هذه الكلمات اجي، ي، أو، ز، حوم، ر. يمكن أن نميز بين 4 مجموعات من أدوات الربط الأساسية: ز، ززبخر، طو، زقوشخر، ش، زبشتخر، ل، ززبخر، ر، زجقش أو زريبخخرم ياغسو قوقوا. 1. الروابط المباشرة: ززبخر تربط بين الجمل وأجزاء الجمل. اجي، ي، ز، حومة. أمثلة: ز، أحمد نيبه دوغو قيجاغ اجي قوشآغ. طو، قواجر جراج اجي ونخر في جبزو غلاغك. ش، صبلر مغواغو اجي بچيچر ينو مجقو. ل، زغورم شيجاغا يو شيجا. ف، وقون وتسشت يويچشت. خ، وقزقوجا زز سغلو. بل، تغاسة وسلغوغا حومة وسملغوغا. 2. الروابط التوزيعية: زقوشخر، وتربط بين الأجزاء المتشابهة في الجملة. ز، ز، ي، ي. أمثلة: ز،
وصواب شكر تاشحاغ الزقيحة زيج إجيغ طو يخن ورب يخنب ورب. 3. روابط التقابل أو التعارض زبشتخر أو ناح شحجة يا ز ورد أدو أو شحشت خج جيد بالغناء ولكنه يمدح نفسه متعجرف. طو كالم سلخوغ أو زغط غب بحثت عن الولد ولكنني لم أجده. ش هاش ناح خمثو قطاغ بهذه البساطة انكسر. قوت سواغ نح تسق وسواغا قلت لك قف وهل قلت لك اجلس. وقواغش حاجة زي قبح سشتب ذهبت ولكن لن تستطيع جلب أي شيء. 4. واو العطف زبخ جوخ را. لاحظ أن واو العطف يتكرر مع المعطوف والمعطوف عليه. أداة الربط واو العطف را تربط بين الكلمات ذات الصفة الواحدة المعطوفة على بعضها كالأسماء أو الأفعال، ولا تربط الجمل مع بعضها. ماتم مأرسرة قزرة دسكرة يشلخ. في السلة يوجد تفاح وإجاص وجوز. جالمش غمرة يملجاغرة زتي فكرة. ليس هناك توافق تشابه بين جوع الولد والكمية التي أكلها. مأرسة شي خمرة بوز شي خمرة. أشجار التفاح وأشجار الإجاص. 3. الكلمات المرافقة كشأ غسخر مجموعة من الكلمات المرافقة وهي نوع من أدوات الربط. قدي نمج حو زاقوة هر فاية سؤا هردد قش قشبا وشآ قرى. ويمكن تصنيف الكلمات المرافقة ضمن المجموعات التالية. 1. معنى التأكيد بصيغة السؤال. قبغر مغداخ هرب لغوغ سؤال. الطبيعة هذه السنة جميلة. ترى هل رأيتها؟ لجق وبرتا وعختر ماريت با. العاملة الأولى من بينهم أليست هي ماريت؟ يونسا برزو بتغر. أليس يونس هو الذي استلم الموقع الأول؟ هدبت خغبا. إذن ألم تكتب؟ تيخك في تنغي أو سلغنا. ترى هل سأرى بلادي وهي محررة؟ 2. معنى بصيغة النفي للحدث ليس كما هو متوقع. تغرق وجغن أب. أشرقت الشمس فقط. حو بير قد تيك واشتب. لا لن يغلبنا العدو. 3. معنى الإيضاح والإبراز. زغرقا أصو قل شيئا رجاء بربك يا أخي بالله عليك. يغوام قمقواغر أحمد نأب. الذي لم يأتي في وقته أحمد فقط. سيجان ناحي نحدغسي تخن. كتابتي أفضل من قراءتي. يبجغز في امتجو مغغش. لقد سقط على الأرض المسكين. يبكي بشكل لا يسيطر على نفسه. قناس قدي دد واصل فقط للتو الآن تماما. قسقدين أب واصل فقط للتو. قسقدين أب واصل فقط للتو. 4. معنى التأكيد. دد شو شبقة جاي. يقيح غددم قبقاغ. قلت عند دخوله تماما. زقا ويشوت فغجج. قلها من فضلك وأرحنا. شبقة مفايمة أحمد يوبج. إذا أردت الحقيقة اسأل أحمد. تيوف خرمغة دوجاي. أعمالنا هذه السنة جيدة بشكل عظيم.
5. معنى الترغيب. هذا أوفرز بشأجة هذا سريس قبدا بأن أجل عندما تعمل ذلك العمل سأساعدك أنا أيضا. هذا وزكوجة سريس قوشت أجل عندما تذهب وأنا أيضا سآتي. 6. مجموعة من اللاحقات تلعب دور أدوات الربط ها با هب ث. أمثلة على ذلك: وشغبار قوغي الترب، ألا ترى أنه لا يبالي؟ يونساق قواغر، هل يونس الذي جاء؟ تسكجب مشتوت خوقونو، لم نعد صغارا حتى نخطئ بهذا الشكل. قاولت ذا سد مشتوز فبصغر، قلها لم فعلت هكذا؟ النداء والهتاف. جنمرة قدج خمرة. لابد أن نشير في سبيل التوضيح إلى أن معظم الكلمات مصطلحات الواردة في هذا الفصل أدناه، وكما وردت أيضا في فصول سابقة، هي عبارة عن كلمات مزدوجة متجانسة، وتتحدد هذه الكلمات بتكرار كلمتين أو أجزاء من كلمتين بينهما إشارة العارضة، وتسمى أيضا الشرطة أو الواصلة. وهذه الكلمات المصطلحات أكثر مقاربة لها في اللغة العربية هو السجع والجناس والطباق، وفي اللغة الشركسية تكون لها أشكال مختلفة قليلا عن العربية، وكذلك في المعاني. وهذا النوع من الكلمات هو أحد الفنون البديعة في اللغة، ويمكن أن نردد نفس المقطع مرتين، وتضفي هذه المصطلحات على الكلام إيقاع صوتي ورنين موسيقى. ومن هذه الكلمات ما يجمع بين شيئين متقابلين أي متعاكسين كالحياة والموت أو البرد والحرارة. قد يأخذ المصطلح صفة سلبية أو إيجابية، وقد يكون التكرار في جزء من الكلمة، وقد يكون التكرار متوافقا في وزن القافية، كما يمكن أن يكون المقطع الأول من التكرار عبارة عن حرف واحد. وهذه المصطلحات ثابتة، أي لا يمكن التغيير في ترتيب الفقرات. أنقننو هوجغ، قتله، ضربه حتى أصبح بين الموت والحياة. متشأ مثاب، ليس باردا ولا ساخنا. مبشر مودو، ليس بالبدين ولا بالنحيل. 1. مصطلحات النداء والتنبيه والرجاء. توضع بين أدوات النداء والكلمة التي تليها إشارة العارضة شحطة: ها، هانن، هاقش، هالقشة، يقشة، وقشة، هاقشة، ويقشة، هايقشة، هاي ناسن، توا ناسن، هاسيجال. 2. مصطلحات التحسر والتأوه، حيث توضع بين مقاطع المصطلح إشارة العارضة شحطة، وعند كتابة هذه المصطلحات قد تكون في أول الجملة أو داخل الجملة. يووي، جالس زجس لغو، يا حسرة، يووي، يا ولد إني رأيت كل شيء. يووي، سدوار ومثوي، يا حسرة، يووي، كيف لم تر ذلك؟ يووي، وقواء وررغش أوان، يا للحسرة، يووي، إنما يقولونه لك عجيب. هيا يقش، سزمغاك وربا، يا للحسرة. هيا يقش، ألست أنت الذي منعتني من الذهاب؟ ها أنا سن، سينجنح ووزغة غنيا. أنا سن، لو لم أكن صائما كنت أريتك. ها أنا سن، تاشتوا رسمت لغوي. أنا سن، كيف لم أرى ذلك؟ وهو يقش، سيصاوب برقته، يا لأسفي،
وويقش ابني تأخر كثيرا. ووي ويو زاد قرم دونايم تيتجاسو سلو دغشو سقب وجاغ. يا للعجب. ووي ويو هل من شركسي بقي في هذه الدنيا؟ يا لحسن حظي إني التقيت بك. وويو أحمد قتجاغ. يا للمشكلة. وويو تأخر أحمد. قومي يي شطشيا يي أنتما تنامان تو على ورسن وترقص شغبشاغ. أخ تو على ورسن لقد نسيت المطرقة. ووي ويو سدوار قبششئي. يا للعجب. ووي ويو كيف حدث لك ذلك؟ هال سديواش غزقواغر؟ هال متى أتيتم؟ واو حمزا خمسي قصيب خو. واو في عتمة المساء أرعبت قلبي. 3. مصطلحات تقليد الأصوات. في اللغة الشركسية كثيرا ما تستخدم تعابير التقليد للأصوات، وهي بحد ذاتها لا تحمل معنى، وهذه المصطلحات ثابتة لا تتغير. عندما نريد وصف حدث معين نستخدم مصطلح ذو الصوت المناسب للحدث، ويوجد عدد كبير من الأصوات في اللغة الشركسية. تعابير المصطلحات: زن زن، ششش، ففف، تشيتش، ثثث، خخخ، سسس. ششش أو بلر وتسمق كبشو. خرجت زاحفة الأفعى من الحشيش مصدرة صوت ششش. تشيتش رغاء وشرق خبجو. برقت السماء مصدرة صوت تشيتش. ثثث رغاء زويل الشعر ابتلعه وهو يصدر صوت ثثث. ففف أو أثداغ حضر راكضا وهو يصدر صوت ففف. خخخ أو بلاتشتو مر مسرعا جدا وهو يصدر صوت خخخ. قوقوق أوزا دبقرق زخواع تهدم الجدار مصدرا صوت قوقوق. تتطوق دثداغ دخل راكضا وهو يصدر صوت تطط. ننن أوزا زغور خرزكي أوحا يتكلم ببعض الكلمات وهو يصدر صوت نغمة من أنفه. تشيتش رغاء بشرز بيتشيتشو كسر الخشب مصدرا صوت تشيتش. خخخ رغاء متشيا ينام مصدرا صوت خخخ. سسس أو يس يسبح بسلاسة سسس تقريبا بدون صوت. جوجوج أو شمخرز الربلغات شغاخ مرت متراكضة الأبقار مصدرة صوت جوجوج. كلمة هأو ومعناها يقول أو يصدر صوتا يمكن أن تكتب منفصلة وتأتي مباشرة بعد المصطلح كما في المثال رقم 1 أدناه، أو أن تكون مدمجة مع المصطلح كما في المثال رقم 2، وعندها تختزل الكلمة في الكتابة الشركسية إلى أو. انظر إلى المثالين التاليين: ز ششش أو بلر وتسمق خبشغ خرجت الأفعى من الحشيش وهي تصدر صوت ششش. تون ففف أو قوثداغ حضر جريا وصوته ففف. 4. مصطلحات التكرار ذات الإيقاع المتشابه، وتوضع بين المصطلحين إشارة العارضة شحطة، وتستخدم هذه المصطلحات للتعبير عن حالة أو ظاهرة تحتوي على مشاهد صوتية أو مناظر أو حالات حسية. وهناك عدد كبير من المصطلحات
نذكر منها: برق سرق، برق شرق، چرغ سرغ، ترق سرق، قرخ سرخ، حق ساق، نق سق، خز بز، نقباق، چكوباق، دج بسج، چم بسم، توم بسوم، بلرستر، دمسم، دشوساج، شويتسي، برق سرق، نشأوش. 5. مصطلحات الاندهاش والتشجيع: هاي، وووي، وخ وخ، ححي، يا، يي، وي وي، ححح. 6. طريقة كتابة مصطلحات الاندهاش والتشجيع: حين تأتي هذه المصطلحات في وسط أو بداية أو آخر الجملة توضع بعدها الفاصلة. أما إذا تم نطقها بصوت عال فيها تعجب نضع بعدها إشارة التعجب، ثم الكلمة التي بعدها تبدأ بحرف كبير. أمثلة على ذلك: أمثلة على طريقة كتابة بعض هذه المصطلحات: يايتيان، أيقيشن شأب، يا والدتنا، لن ينتج عن ذلك شيء. وخ وموتما جارق بشص اشتر، هذا ما تستحق. هذا ما يحدث لمن لا يتوقف. هاننا وجل خبخ ناس بصوخ. قرة عين. نن أنت ولد صالح، فليكن حظك جيدا. توشئة موزقاكوا، يي ويو، ولا حبو غص أوانن زخسخرة. هاد دقوش سدو برش قطغا. أين أنت؟ تعال إلى هنا. يي ويو، إنه لشيء عجيب. والله إنما أسمعه شيء عجيب. هاد دقوش يا لوجعي، كم تأخرتم كثيرا. المراجع: قدجغكم يقوش أجبأ عفخوغخر. 1. مراجع كتب القواعد: كتب مدرسية في جمهورية الأديغي للصفوف الدراسية 4 5 6 7. أديغابزة بلء، أدغت خلتيزاب، ميقوابة من رصيبورة بغجر الشرة. أديغابزة تف، أدغت خلتيزاب، ميقوابة من رصيبورة بغجر طورة. أديغابزة تف، أدغت خلتيزاب، ميقوابة من رصيبورة بغجر الشرة. أديغابزة تف خ، كراسنودارسكة خلتيزاب يادغا الدلينية، ميقوابة من رصيبورة بلجريرة. أديغابزة خ بل، أديغا ريسبوبليكا ميتخلتيزاب، ميقوابة من رصيبورة بغجر الشرة. شكولم أديغابزة مرة لتراتورة مرة شيزغاجة كرما أباية، ميقوابة من رصيبورة خجرة طورة. 2. مراجع القواميس: عراب أديغا قشآل، القاموس العربي الشركسي، دكتور عادل عبد السلام. أديغا عراب قشآل، القاموس الشركسي العربي، دكتور عادل عبد السلام. أديغا ورس قشآل، ميقوابة من رصيبورة بغجر الزرة. ورس أديغا قشآل لجج، ميقوابة من رصيبورة بغجر الزرة. بسوش حادثة ما يا قشآل، ميقوابة من رصيبورة بغجرة. أديغابزة ميزخف قشآل، ميقوابة من رصيبورة خجرة. دتخر محتويات الكتاب: الصفحة: أديغة خبزخر، جا خبزجة. الأبجدية الشركسية، اللهجة الغربية. 2.
تخبززك الخم يعصج. طرق تشكل الأحرف المركبة. 3. معقكر قزر خرص إجر. طريقة تشكل الأصوات. 4. بتشغر. تقطيع الكلمات. 7. تيقزر. النبرة. 8. قشأر قزتيجر قشأ أبقر. الكلمة واشتقاقاتها. 9. قشأ أبقر. بنية الكلمة. 15. قواتصر. الاسم. 16. بلشواتصر. الصفة. 30. شغاتصر. الأعداد. 37. تسباب شكر. الضمائر. 44. شأنر. الفعل. 51. شقت سمرة. شقغات سمرة. اسم الفاعل واسم المفعول. 72. شقبقر. الحال. 75. شقناثر. الظرف. 78. أبأغ قشأخر. الكلمات المساعدة. أدوات الربط. 82. جنمرة. قدج خمرة. النداء والهتاف. 86.